مساء الخير، أهلا بكم في حلقة جديدة في حوارنا الممتد مع الأستاذ محمد حسنين هيكل. والنهاردة في هذه الحلقة هنتحدث عن الإخوان المسلمين، النشأة والتطور والتاريخ والحاضر أيضا، طالما أنهم الآن في عمق السلطة وعلى قمتها أيضا. هنحاول نتعرف مع الأستاذ على مفاتيح العقل الإخواني إن صح التعبير، ونفتش معه في الذاكرة، وكان شاهدا على العصر وعلى يعني أجزاء كبيرة من عهد الإخوان ومن عصر الإخوان ومن نشأتهم. هنفتش معاه عن هذا التاريخ، علاقاتهم بالعصر، علاقاتهم بالغرب، علاقاتهم بالأحزاب أو التيارات الدينية الأخرى، علاقاتهم بالحكام المختلفين الذين يعني تواتروا على مصر منذ العصر الملكي وحتى الآن. هنتكلم أيضا عن الحاضر ونسأله عن تطور الفكر الإخواني. هل الفكر الإخواني تطور أم أنه وقف عند حد معين؟ هل هم متواكبون مع العصر أم أن هناك جمود في الفكر وخلل في التعامل مع أدوات العصر الجديد؟ كل ده هنتكلم عليه ونفتح ملفات بالأسماء مع الأستاذ محمد حسنين هيكل، لكن نبدأ دائما بالشأن الجاري. أستاذ أهلا بيك. أهلا بيك. أهلا. خليني أبدأ وكعادتنا بنبتدي بالشأن الجاري، واسأل حضرتك عن ما قد نظن أنه ربما يكون أهم أحداث الأسبوع، الاعتداء على الصحفيين والناشطين في المقطم أمام مكتب الإرشاد. كيف قرأت المشهد، خاصة أن له تداعيات وتطورات وتظاهرات استمرت؟ قريته إزاي؟ قد عليك إن احنا نؤجل كل هذا الموضوع، هذا الجزء الخاص بالصحفيين، لأنه موضوع مهم وهو لا يبدو إلا في سياقه. نعم. فأنا بعتقد لو أذنتي إن احنا نخلي هذا الموضوع، أنا شايف اللي حصل ومتابعه، وطبعا مش محتاج أقول موقفي مع مين في أي الطرفين، لكني أظن إنه هذا الموضوع يتبدى أكتر في سياقه. فأنا هقترح إذا كان في خلي ده الموضوع ده واحنا داخلين الإخوان المسلمين هنتكلم فيه، نتكلم فيه، فناخد القضية الثانية في إيه في الشأن الجاري الثاني إذا كان. طب خليني أبدأ بزيارة أوباما للمنطقة. أوباما يزور مصر، يزور المنطقة هذه الأيام، هيزور إسرائيل ويزور الأراضي الفلسطينية وهيزور الأردن. تفتكر ليه مصر مش في هذه الزيارة يا أستاذ؟ لا، أنا عايز أقول إنه في هذه الزيارة لابد أن ننظر إلى ما هو مقصد أوباما من هذه الزيارة. أوباما في المدة الثانية من رئاسته، وفي المدة الثانية عادة الرئيس يبقى مهتم أن يترك أثره الأكبر على التاريخ الأمريكي. في الفترة الأولى بيجرب، ولكن بيبقى عامل في حسابه باستمرار أنه عنده مدة تانية عايز ياخدها في الرئاسة، فبيأجل كل المسائل المهمة إلى الجزء الثاني من رئاسته المرة الثانية لو قدر ياخدها. أنا أظن أن أوباما في هذا الوقت ما هوش مهتم بالشرق الأوسط، ما هيش أولويته. أولويته الأولى في اعتقادي في هذه اللحظة هو الموقف الداخلي الأمريكي، لأن الولايات المتحدة في أزمة تراجع قوة وتراجع قدرة، وهذا أنا أظنه هو الموضوع الذي يشغله. إحنا ناسين الولايات المتحدة الأمريكية تنازلت في قوتها كتير جدا. شوفي ايه، كل بلد في الكبير في العالم قوته مرهونة بالدرجة الأولى بقدراته. قدراته تتجلى في المال وفي السلاح. السلاح بقى فيه قوة نووية كتير قوي. المال وما يتعلق بالمال والعلم معاه وما يمكن أن يحققه العلم. لما تتصور أن أمريكا تراجعت إلى المركز السابع أو الثامن في التعليم، لما تتصوري ان امريكا النهارده اصبحت مدينه باكثر من دخلها القومي السنوي، وانه عجزها النهارده، ديونها الخارجيه النهارده 20 تريليون دولار، والعجز السنوي عندها حوالي 3-4 تريليون دولار. فهو انا اظن، عشان ما اطولش في ده قوي، اظن انه اوباما اولويته الاولى هي امريكا في هذه اللحظه. لكن الشرق الاوسط، الشرق الاوسط مهم جدا. لكن هو ايه اللي موجود دلوقتي؟ يعني انا هقول لك تقريبا سيناريو ما سوف نراه في الايام القادمه. اوباما جاي، وفي نفس الوقت لو تلاحظي في مؤتمر قمه موجود في العالم العربي، في مؤتمر عربي على مستوى القمه يوم الجمعه، سبت جمعه وسبت. فانت في حاجه غريبه مهمه قوي. انا اظن اننا بصدد تسويه نهائيه، او حد بيحاول يحط تسويه نهائيه لمشاكل الشرق الاوسط. وهو في المؤتمر القمه انا اظن ان بعض الدول ممكن تقول
نحن ابقينا المبادره العربيه لحل الصراع العربي الاسرائيلي اللي هي قدمت في بيروت وقدمها الملك عبد الله، واللي بتقول انه نقبل كل التطبيع الكامل مع اسرائيل في مقابل كل انسحاب اسرائيل من كل اراضي. ولما تشوفي كل الموجود النهارده حاليا تلاقي العالم العربي كله في حاله تدمير، واسرائيل تتصور ان هذه هي اللحظه المناسبه. فانت هتيجي مؤتمر القمه العربي هيقول ايه؟ والله طالت طرح هذه المبادره امام اسرائيل ولم تاخذ بها، فاحنا هنسحبها. فممكن حد يقول لا نخليها كمان شويه ونختبر النوايا في اختبار نهائي بقى وبعدين نقرر. وبعدين يروح اوباما على اسرائيل، واسرائيل هتيجي هي نفسها تطرح تقول والله طيب المبادره العربيه موجوده ولمده معينه فاحنا مستعدين نقبلها. وتقبل اسرائيل دلوقتي تطلب التطبيع الكامل والانسحاب الكامل، وتعالوا نتفاوض بقى مع مين؟ سوريا هتتفاوضي معاها على ايه؟ ومين هيتفاوض؟ والجولان موجوده كده. والفلسطينيين في هذا الوضع المعزول فيه، فاذا طلبت اسرائيل ان تتفاوض مع كل دوله عربيه على حده عشان تسوي لها مشاكلها، فيعني انا اظن ان احنا سوف نشهد تسويه كامله لهذا الموضوع وتنتهي هذا انا بعتقد انها صعب جدا في منتهى الصعوبه. لكن بعد اوباما هيجي لك وزير خارجيه امريكا، هيجي لك كيري تاني، وكيري سوف يجي، وموضوع المبادره العربيه مطروح اهو دلوقتي بقى، واسرائيل سليمه في كل قوتها وكل من حولها مدمر، ويتفضل يتفاوض معها من يستطيع. وانا بعتقد ان احنا في هذا الموضوع سنواجه مساله صعبه جدا. فانت مهمه اوباما بالدرجه الاولى هي مؤتمر القمه العربي هيقول والله ده المبادره طال طرحها ولم يستجب لها احد، فاسرائيل ترد بعد اوباما تقول والله احنا مستعدين. اوباما مش عاوز يخش في التفاصيل خلاص لانه مشغول بامريكا، ملوش دعوه، لا هيعمل دور وسيط زي بوش ولا زي كلينتون ولا زي حتى ايزنهاور ولا ليس كمن سبقهم الرؤساء، هو مش هيخش فيها، ما عندوش وقت لها. وهو جاي يحرك ولا يحل، فالتحريك جاي من اعاده طرح المبادره العربيه، يجي كاري بعده بشويه ونخش نتكلم كل دوله عربيه من هذه الدول المدمره بيتفاوض مع دوله احتفظت بقوتها وتراقب ما يحدث، وطبعا هي سعيده بيه. ليه ما زارش مصر في هذه مصر ما هياش، مصر خرجت ما عندهاش قضيه اراضي خلاص. اولا اذا قلت لك هو جاي لاسرائيل كمان في اعتبارات انه لم يزر اسرائيل وزاره الدول العربيه، انه عنده ضغط من اللوبي الاسرائيلي انه بيبدو موالي للعرب، انه شويه لا يبدو متحمسا لاسرائيل، فهو مش عاوز يخش في الشبهات دي كلها. فهو جاي، مصر خرجت بتسويه، مصر لم تعد طرفا في هذا الموضوع. بس مصر لاعب رئيسي في هذه التسويه زي ما حضرتك قلت لنا قبل كده. لا في فرق، ممكن تبقي لاعب رئيسي بالسكوت، ممكن انت عارفه ايه، انت بتتصوري انه اللاعب الرئيسي لابد ان يكون له دور وهو المتحرك وهو ملء الساحه في التحكم في حماس. حماس قضيه تانية، حماس حتى ايضا حماس مش تعالي تصوري لو انه عباس بشكل ما قبل حدود من نوع معين والاسرائيليين عندهم كتله المستوطنات، والمستوطنات هي التي حددت. انت مرات ما بنسالش نفسنا لماذا لم يرضى ديفيد بن غوريون، ورقه موجود كله جامعه بير 7، لماذا لم يرضى بن غوريون بتحديد بان تكتب اسرائيل دستور؟ قال مش عاوز دستور لسبب واحد، انا لا اريد تحديد هويه الدوله ولا اريد تحديد حدود الدوله، لأن حدود الدوله مربوطه ترسمها دبابات الجيش الاسرائيلي مش حاجه تانية. فانت على حال عشان ما نطولش في دي قوي، قطاع غزه المهم هو التسويه في الضفه فيما بقي من الضفه، وغزه هذا الجيب اما ان ينضم الى الضفه الغربيه او ما بقي من الضفه الغربيه باي ترتيبات بما فيها كلام جسر علوي فوق اسرائيل، اي ترتيبات. لكن القضيه الاساسيه هو انه سوف يتفاوض مع مصر. مش موجوده مصر، ممكن تبقى تعمل دور الفاسيليتيتور، دور المسهل ولو بالصمت. فهي لاعب نعم، لكن لاعب مرات اللاعبين مرات يعني مش عايز ابالغ، لكن مرات قوي لاعب يؤدي دوره بالصمت بمجرد انه موجود في التسويه. لكن لكي لا تعرقل مصر، ما هو مين يقدر يعرقل؟ ما عادش حد موجود، كل من كنا نسميهم اطراف الممانعه. سوريا مصر سوت من بدري،
تعملي يعني. فهو جاي الراجل بيختصر الظروف واضحه. ده هينقلني للحديث عن حماس. كان في منذ أيام الجيش المصري اكتشف أتواب من القماش تشبه ملابس الجيش المصري في أنفاق بين رفح وغزة أو بين سيناء وغزة، وده مقلق جدا بالنسبة للجيش وعمل مجموعة من التحذيرات. ده في إطار مجموعة من الاتهامات بتسلل عناصر فلسطينية، هل قامت بعمليات رفح ولا لا؟ في مجموعة من الاتهامات المتناثرة اللي لسه ليس لها دلائل الحقيقة. أنا شوفي، أنا واحد من الناس المعتقدين أننا نبالغ أحيانا في موضوع حماس. شوفي، حماس أولا تدرك، حطي في ذهنك كده إنه في حماس موجودة في قطاع غزة. قطاع غزة مرتبط تاريخيا بمصر لأسباب كتير مش محتاج أخش فيها. تاريخيا مرتبط بمصر، وده أي حد في غزة بما فيهم حماس يدرك قضيتين. اولا انه لا يستطيع ان يتجاوز حدود معينه مع دوله اسمها مصر. هو يعرف انه حياته موجوده هنا. الحاجه الثانيه انه قطاع غزه تعامل باستمرار مع مصر، والجيش المصري طرف رئيسي. فحماس تعلم ان الجيش المصري قوه، وهي لا اظن انها ترغب في استفزازه. ممكن قوي يخشوا في مناورات فرعيه بتاثير الاتصال بالاخوه المسلمين، بتاثير انهم جزء من اوف شوت، هم فرع من الاخوه المسلمين على حال يعني. فممكن يخشوا في حاجات، لكن انا بتمنى ان لا نبالغ فيما يتعلق بالاقمشه. انا قريت زي كل الناس الكلام اللي قالوه على الاقمشه، وانا عارف انه ممكن، بس هذا موضوع يحتاج الى تقصي اكتر، لانه لا يكفي ان يبقى في حد بياخد قماش كاكي بيوديه فلسطين لكي اقول هذا. اقول انه في مؤامره، لكن عايز اقول حاجه، انه احتمال المؤامره برضه وارد، وايضا وارد من عناصر قد لا تكون بالضروره حماس. في اطراف كتير قوي ممكن يبقوا عاوزين يتامروا وعاوزين يثبتوا. انا مستعد اقول بما فيها قد يكون بعض عناصر الاخوان المسلمين حتى نفسهم، حتى عناصر من الاخوان المسلمين. انا بقول مش بالراحه، انا بس بقول حتى. شوفي، هذا موضوع يحتاج الى تقصي. اولا لانه هذا النوع من القماش الكاكي قد لا يكون بالضبط حكرا على القوات المسلحه. قد يكون مين اشتراه بالضبط ومين موديه بالضبط. انا بعتقد ان الامر يحتاج الى تدقيق، وعلى اي حال الشبهات وارده، لكن لابد ان ندقق. طيب، قضية أخرى، أمس الأول تم القبض على أحمد قذافي الدم، المنسق العلاقات المصرية الليبية في عهد القذافي، ويعني 30 يوم في الحبس حتى يسلم إلى ليبيا. في نظريتين في هذا الأمر. نظرية تقول الدولة المصرية تقول أن هذا قانوني وهناك معاهدات بين الدولتين في هذا الشأن. نظرية أخرى بتتكلم على صفقة مقابل تسليم بعض عناصر حكم القذافي، مليارات من الدولارات، وتشغيل عمالة مصرية في ليبيا. شوفي، أنا عاوز أقول لك في هذا الموضوع أنا لي في رأيي. هذا الموضوع مهما كانت الأسباب، فأنا لا أعتقد أنه كان يجوز لنا أن نقبض على أحمد قذافي الدم. شوفي، هذا البلد اولا احمد قذافي الدم انا ما بعرف، ما هوش صديقي، ما اعرفوش كفايه يعني، لكن شفته كتير ومرات، وكان عندي في مكتبي من اقل من شهر، وهقول لك ليه. لكن احمد قذافي الدم كان موجود مع القذافي. احمد قذافي الدم كان منسق العلاقات مع مصر. احمد قذافي الدم لعب دور مهم جدا في التسليح المصري. التسليح المصري. وانا لا، بصرف النظر عما شابه صفقات، هقول لك حالا، بصرف النظر عما شابه صفقات التسليح، وانا عندي اعتراضات على حاجات كتير جدا فيها، لكن انا اعرف انه قذافي الدم كان موجود في وقت حرب اكتوبر وهو لسه شاب، لكن باعتبار انه ابن عم القذافي. لكن انا بعرف انه في سنه 73 سنه الحرب، احمد قذافي الدم بالضبط كان مسؤول عن مليار دولار ودتها ليبيا لمصر تشتري بها المعدات النهائيه اللازمه للعبور، بما فيها القوارب المطاطيه من ايطاليا. واحمد قذافي الدم كان موجود في هذه الصفقه. فالراجل بشكل او اخر خدم في مسائل مهمه بالنسبه لنا. الحاجه الثانيه وهي اهم بقى في اعتقادي، انه هذا الراجل كان معتمد عندك كسفير فوق العاده لليبيا في القاهره، وهو بهذه الصفه كان موجود عندك. ولما قامت الثوره، قد حد يقول لي والله انتهت
سفارته بسقوط القذافي، وهذا قد يكون معقول، لكن يبقى انه له في شبهه لاجئ سياسي هنا، في شبهه انه موجود كلاجئ سياسي. الرجل طلب ان يخرج، وده السبب اللي خلاه يجي لي. طلب ان يخرج اكثر من مره من ايام المجلس العسكري، لانه قال انه ما فيش داعي للاحراج، ونحن الححنا عليه ان يبقى. وبعدين بقي وفي تصوره انه لاجئ سياسي، والشواهد او ظواهر الاشياء تقول انه ربما يكون هذا وضعه هو والقائم بالاعمال الثاني اللي اسمه معاه اللي قبضوا عليه ايضا اسمه ماريا ده. وكانت لهم حراسه من الدوله المصريه، وكانت لهم حراسه من الدوله. مستني بقى مصر في موضوع هنا، موضوع مهم جدا متعلق بقيمه مصر من ايام الخديوي اسماعيل، وهذا الموضوع هو موضوع هذا البلد كلاجئ، كملجأ وكمقر لكل اللاجئين العرب. قبل كده في وقت الخلافه كان بيجوا المفكرين وبيجوا العلماء من ابن خلدون الى من تشائي، كلهم بيجوا يلجأوا او بيقعدوا في مصر سنوات وبيشتغلوا في مصر، وكانت مفتوحه. لكن من اول خديوي اسماعيل بدا يبقى في مصر وضع مهم جدا. اسماعيل وهو يقاوم الخلافه على الاقل يحاول ان يعطي نفسه وضع مستقل وفي العرش لابنائه، بدا يقبل انه في لاجئين كتير. وهنا ده خلي بالك انه هؤلاء اللاجئين على سبيل المثال اللي جم من سوريا واللي جم من لبنان هم الناس اللي انشأوا الصحافه المصريه. بتكلم عن عائله تكله، بتكلم عن عائله زيدان، بتكلم عن عائله مكاريوس، بتكلم عن عائله نمر، ودول ناس عملوا خليل مطران، دول ناس عملوا دور مهم جدا. لكن على حال مصر كانت ملجأ اللاجئين، اخرهم وهنذكر ملك السنوسي نفسه، مصر قبيلته هنا لاجئ بعد الثوره. الملك سعود نفسه قبلناه لاجئ بعد الثوره. واحمد عبد القذاف في الدم مش المستوى ده طبعا، لكن بقى في كرامه لفكره اللجوء السياسي لمصر او منطقه، انه منطقه ضد حمايه. وانا افهم ضرورات الدوله المصريه. ممكن الدوله المصريه تيجي قدام لاجئ، وده عملناه، تيجي زي ما العالم المتحضر كله، انجلترا فيها حد زي ابو قتاده والمش عارف المعارضين السعوديين وبتاع، ورفضوا تسليمهم. لكن عملوا حاجه تانية، قالوا لهم اتفضلوا انتوا بتحرجونا اطلعوا. وده حصل. لكن لما تيجي بالنسبه لمصر، مصر عمرها باستمرار كان كل لاجئ عربي في مصر يستطيع ان يطمئن الى انه مصر مش هتعمل له حاجه، لكنها اذا احست بحرج تستطيع ان تشير اليه اتفضل امشي. يعني وده عملناه مع الملك سعود لما جت حرب سنه 67 وكان في التعامل مع الملك فيصل، والملك فيصل طالب، ما كانش طالب تسليمه لكن كان طالب اخراجه، واحنا كنا بنرفض باستمرار. وبعدين قلنا له بادب كده، يعني قد يكون وجودك محرج لنا في ظروف، والراجل فهم الاشاره على حل من غير ما حد يقول له، وراح سافر اتينا. احمد قذاف في الدم جالي من شهر، كنت بقول لك أيوة. وقال لي انا ممنوع من السفر، انا جربت. ايوه انا، وهو ده اللي مزعلني في الموضوع. هذا رجل نحن جاب يقول لي انا قدمت فرنسا بترحب بيا، وانا تلقيت وعندي تاشيره ذهاب الى فرنسا، وانا طلبت خروج، طلبت اسافر، فاذا بي ابلغ انني ممنوع من السفر. لا يعقل ابدا ان واحد ممكن يبقى عنده شبهه وضع اللاجئ السياسي وان يطلب ان يخرج لاعفائك من الحرج وتمنعيه من الخروج، ثم تجيئي مهما كانت اسباب وتقبضي عليه وتسلميه. قبض عليه انا مستعد ما اقفش قدامه كتير قوي، لكن انا ما اخشى منه هو تسليمه، لانه لا يليق. احنا عملنا قبل كده مره حاجه في وقت مبارك، عملنا الكيخيا، منصور الكيخيا. منصور الكيخيا كان لاجئ سياسي في مصر وانا شفته، والراجل كان مطمئن جدا في مصر، ثم عقدت صفقه تسليمه. هقول لك على حاجه افظع من كده، عقدت صفقه تسليمه والرئيس مبارك انكر وقال ما اعرفش حاجه اسمها الكيخيا، رغم انه قبله كرئيس كوزير خارجيه ليبيا، وقال لي بعرف والله في جامع في مصر اسمه جامع الكيخيا، ما اعرفش حد اسمه الكيخيا. طيب ثم ظهر ان هذا الرجل سلم، وسلم رسميا. مش بس كده، وتستطيع ان تسالي الاستاذ محمد فايق. الاستاذ محمد فايق حضر من شهر واحد جنازته، لانه رغم انه خطف منذ حوالي اكثر من 15 سنه، لكن اخواننا اللي بعتوه معمر القذافي احتفظوا به في ثلاجه وهو قتيل، ثم شيعت جنازته قبل شهر وشارك فيها محمد فايق. انا ما اقدرش اسلم، بتكلم على البلد بقى، بتكلم على مصر هنا. مصر بوضعها التاريخي في هذا الاقليم، بثقه العالم العربي فيها كله بهذا الشكل. انا لا اتصور ان تسلم حد
عنده شبهة أنه لاجئ سياسي، وقد كان موجودا وأدوا مش أدى أدوار أنا بعضها، خصوصا صفقات السلاح أنا عندي مناقشات فيها كتير. هل كان مصري الجنسية وده عليه خلاف؟ هل كانت معاه جنسية؟ عايز أقول لك حاجة، إنه أنا بعتقد إن أحمد قذافي الدم بسبب أسباب الأعمال اللي هو دخل فيها. أنا مستعد أقول لك إن أحمد قذافي الدم عنده 7 8 باسبورتات، مش بس باسبور مصري ممكن، لكن انا لا استبعد ان عنده باسبورت. يعني والدته مصريه كمان ممكن تكون والدته مصريه، لكن عايز اقول لك انت لا تتصوري تسهيلات اللي ممكن تديها الدول الاوروبيه وغير الدول الاوروبيه في موضوع اللي بيشتغلوا في السلاح. الموضوع اللي بيشتغلوا في السلاح بيدوهم كل الجوازات اللي ممكن تتصوريها. في وجهة نظر أخرى بتقول لا احنا أولا أنا ماليش دعوة بموضوع المجلس العسكري وارتباطات وتعهدات المجلس العسكري، أنا رئاسة جديدة وحكم جديد، ثم أننا في أزمة اقتصادية ويعني مزنوق على الآخر، فمليارات بصراحة. ممكن في فرق بين تعهدات الدولة وتعهدات أي مجموعة قائمة بالحكم فيها. هل يمكن تقولي لي كيف يمكن نقول والله ده معاهدة السلام دي كلها أنا ماليش دعوة بيها، ده أنا ورثتها؟ في فرق بين الدولة وارتباطات الدولة. ارتباطات الدولة أي نظام بيجي بيقول لك أنا بحترم جميع ارتباطات الدولة، ما بقولش إن أحمد قذافي الدم معاهدة دولية، لكن بقول ببساطة لا يستطيع أي حد أن يتحلل حتى لو كان قذافي، ثم حتى الحكومة الجديدة حتى لو كانت حكومة جديدة، والله ده كان موجود عند حكومة مصرية رسمية مصر. والحاجة الثانية أنا بقول لكيش خليه عندك، لكن إذا كان طلب السفر قولوا له ابعد عني عشان إحراج، مش عاوزك خلاص وانتهى الموضوع. وبعدين كل الكلام بتاع الصفقات ده كله انا اعتقد انه اذا كان بيسبب وجود حرج للناس اللي في ليبيا والثوره الليبيه، انا اول واحد يطالب فورا بانه يبعد عننا على الاقل. لكن في هنا المحظور السياسي والاخلاقي اللي هو بيدي اي بلد قيمته، في كل بلد له القوه الناعمه بتاعته. حتى انت انا كل ما اتصور انه هذا البلد كان ملجأ ملاذ لجميع اللاجئين، هذا بلد ممكن قوي فيه لاجئين انا لا ارضى عنهم مش عاوزهم، فانا في طريقه متحضره وهي موجوده في كل حته في الدنيا. اتفضل اطلع وخلص. وتزعجك فكره الصفقات يا استاذ؟ نعم تزعجك فكره الصفقات اذا ظهرت بعد ذلك؟ انا لا ارضى بصفقات على اذا كانت قيمه مصر، اما ان لمصر قيمه وهيبه في حد ذاتها، واما انها مضطره تعمل هذا الكلام. اذا كانت اضطرت تعمل هذا الكلام اذا فنحن في مشكله فظيعه جدا. ما تقوليش ان الغايات تبرر الوسائل، ما تقوليش ما انا عارف الدوله لها احكام اخرى، عارف ان الدوله لها ظروف اخرى ولها ومظبوط وانا موافق، لكن قذافي الدم يحرجني؟ الراجل ده تقدم من 3 اشهر يسافر، ومن 4 اشهر، ومن 5 اشهر، ومن شهرين، وانت منعتيه، وهو له صفة لاجئ سياسي أو بشكل أو آخر. قولوا اتفضل اطلع. السؤال الأخير في الشأن الجاري، البرلمان الأوروبي قدم توصية بوقف المعونات الأوروبية لمصر على خلفية ملفات المرأة والحريات. كيف تقرأ؟ مش بس ملفات المرأة، يعني أنا بعتقد أن الاتحاد الأوروبي، أوروبا كانت أسرع قوي من أمريكا. أمريكا عندها قصد في تسهيل الأمور إذا استطاعت بالنسبة للحكم الموجود في مصر. هي ساعدته أيدته عشان يجي وكل ده كله، وهي صابرة عليه لأنه عندها مقاصد أخرى اتكلمنا فيها قبل شوية، التسوية العامة في المنطقة. لكن أوروبا عندها حاجة تانية. أوروبا تعتقد أنه مصر متأثرة باستمرار بما يجري في أوروبا. وأوروبا مهتمة جدا بمصر. كمية ما كتب على كمية الانبهار اللي بتشوفيه في فرنسا بالآثار الفرعونية في مصر، كمية اللي نابليون في مصر، ده قضية كبيرة قوي. المسافرين المرحلين، تاريخ الإغريق، تاريخ الرومان، اسكندرية. هذه ارتباط مصر بالبحر الأبيض. الخديوي إسماعيل ما كانش بيخرف، أنا بعتقد أنه أخطأ، شو يمكن تفهموا لما قال مصر قطعة من أوروبا. ثقافيا أيوة نعم، حضاريا نحن على اتصال. مركز اسكندرية، أتينا، روما، ده فاعل جدا في التاريخ، مش في هزار. لكن هو المسألة انه تاخدي ضلع من هويتك على حساب اضلاع اخرى. العمل الخديوي اسماعيل انه والله نحن قطعة من اوروبا، حضاريا نحن موصولين باوروبا صحيح،
لكن احنا موصولين بالاسلام، موصولين بالتراب، وموصولين بالحضاره، حاجات كتير. وقف المعونات. فانت وقف المعونات، انا بعتقد ان الاوروبيين اكثر تنبها من الامريكان الى موضوع خيبه الامل في الاخوان. يعني كل الناس تصوروا، وانا واحد منهم، مش بس الدول، يعني حتى على مستوى الافراد، انا تصورت انه الاخوان سوف يستطيعون على الاقل ان ينجحوا وبامتياز في قضيه الامن. الكارثه الكبرى، وبعدين بعدها الاقتصاد. اذا عملتي امن ودارت عجله الاقتصاد، اولرايت، في مسائل كتير قوي ممكن يغطى عليها بالنجاح في الامن، وان تدور عجله الحياه اليوميه. فالناس بدت كتير تتنبه. اوروبا اسرع تنبها من الامريكان، بالذات ملف المراه، وده ملف مهم جدا. وملف المراه مش بس ملف المراه مهم، ملف المراه حيوي. لا يقاس تقدم اي بلد في الدنيا الا بقضيتين. القضيه الاولى حقوق المراه، والحاجه الثانيه ان حقوق كل الطوائف والاديان الاخرى مهما كان حجمها في المجتمع تشعر باطمئنان. المشكله اللي موجوده عندي النهارده في مصر، يعني أكتر حاجة تقلقني في مصر وهذا الضياع بالشعور بالأمان. هذا بلد كان كل الناس بتمشي فيه دون اعتبار لموضوع الأمن. والله أنا بفتكر مرة إنه ليدي هاملتون، وهي زوجة رئيس مجلس إدارة التايمز، مجموعة التايمز وكل اللي فيها، كانت موجودة عندنا بمصر، كانت تيجي تقول أنا مذهولة، تروح لوحدها، تروح خان خليلي، وتروح مش عارف فين، وتروح سيدنا الحسين، وتروح السيدة زينب، وتروح مش عارف في الأهرامات، وتروح كل حتة، وتنزل وتمشي وتاخد المواصلات، وترجع تقول لي أكتر حاجة أنا منذهلة فيها هو هذا الشعور بالأمان، ولا أشعر بأنه في أي حاجة أبدا. هذا هو أكتر حاجة مفتقدة في مصر، وهذه مسألة نفسية. أنت قدام أوروبا، نرجع تاني، أوروبا شايفة في موضوع المرأة، في موضوع الانفتاح على الثقافات كلها وعلى الاديان كلها وعلى روح الحضاره كلها هي الانفتاح. فانت اوروبا اسرع للتنبؤ انه هذه القوه التي جاءت لم تستطع ان تحقق ما كان مرجوا منها عند حده الادنى، حتى بضغوط كاري. كاري على اوروبا. عاوز اقول لك شوفي ايه، فات الزمن اللي حد يتصور فيه انه امريكا قادره على ان تضغط اي حد. عايز اقول لك انه اقوى حد في اوروبا ميركل، وميركل تستطيع ان كل حد في اوروبا. فات الوقت اللي كان ممكن في ايزنهاور يروح لالمانيا ويدي امر لاديناور فيطيع. اوروبا ما هياش، لم تعد اوروبا اداه في ايد امريكا كما كان متصور، وهذه نقطه احنا يجب ان نتنبه لها. أستاذ اسمح لي أن نقف استراحة قصيرة، فاصل قصير، ونخرج من الشأن الجاري وننتقل إلى الإخوان المسلمين، ونبحث بقى عن النشأة والمفاتيح، ونفتش في ذاكرة الأستاذ ونعرف منه هو ما هي مفاتيح العقل الإخواني. أهلا بكم من جديد. أستاذ هيكل، غدا في دعوات لتظاهرات أمام مكتب الإرشاد بالمقطم، وأكيد الناس جوه مكتب الإرشاد وجوه الجماعة بيسألوا نفسهم كيف وصلنا إلى هذا الحد ونحن معنا رأس السلطة ومعنا حزب مفروض أنه هو حاصل على الأغلبية. إزاي وصلنا بهذه السرعة إلى هذا التدهور وإلى هذا الحد ان في تظاهرات امام مكتب الارشاد لاول مره؟ طيب انا عايز اقول لك، انت خايفه من الاخوان؟ لا، انا قلقانه من الاخوان، مش خايفه من الاخوان. طيب وانا خايف على الاخوان. الفرق بيني وبينك انك انت خايفه من الاخوان وانا خايف على الاخوان. خايف على الاخوان لانه انا بعتقد انه الظروف دفعت بيهم الى حيث لم يكونوا يتوقعوا. لكن عندي مشكله، وهو انه هم وصلوا السلطه، وانا الظروف اللي وصلوا فيها للسلطه كلها مهمه، يعني تدعو جد للتامل، لانه انا اظن لم يكن هذا في حسابهم بهذه السرعه. طول عمرهم كانوا كانوا متجهين عاوزين السلطه، لانه كل طرف سياسي في النهايه يريد ان يصل السلطه لكي يحقق عن طريقها ما يدعو الناس اليه ويدعوهم او يطلب منهم ان ينضموا اليه.
انا الاخوان المسلمين في هذه اللحظه خايف عليهم جدا، مش خايف عليهم لاني مغرم بيهم، لكن خايف عليهم لانه حاضر مصر في ايديهم، وانا خايف جدا من تصرفاتهم جدا. يعني خايفين على مصر، مش خايفين على الاخوان، خايفين على البلد. مين هم؟ ايه حضرتك وانا احنا خايفين على مصر. شوفي عاوز اقول لك حاجه، اللي احنا شايفينه ده كله واللي انت شايفاه والمظاهرات اللي عند اخوان والكلام ده كله او ما دعا الى وصول هذه المظاهرات في تصرف بالعنف. النظام يتصرف بعنف يبدو لاول وهله انه ليس له مبرر، لكن انا دايما في هذا الصدد بفتكر وانا ببص وبتابع. وانا موضوع الاخوان عايز اقول لك معلش هوقفك فيها ثانيه واحده. موضوع التيار الاسلامي كله في العالم العربي انا موضوع مهتم بيه لسببين. السبب الاول اهتميت بيه كصحفي متابع في شبابي، واهتميت بيه في مراحل ما بعد الشباب بكتير قوي، لانه اهتميت بيه كصحفي دارس يقدم اللي عنده للعالم الدولي في الخارج. يعني انا حاطط لك جايب لك معايا 4 كتب ليا انا واضطريت فيها انه ادرس الاسلام السياسي. يعني انا ده الكتاب اللي على ايران مثلا، على ذا ريتيرن اوف ذا اياتولlah، ده الكتاب اللي على اغتيال الرئيس السادات، ده الكتاب، ده كتابين لهم، دول كتابين لهم وضع خاص غريب قوي، وهم دول اللي خلوني ادرس الاسلام السياسي. كنت هتكتب كتاب عن الاسلام السياسي يا استاذ؟ بالظبط كده، بالظبط. انا كنت متعاقد مع هاربر كولينز وهي اكبر دار نشر على 3 كتب لهم، وهم كان اخر نشر تعاملت معاه. نعم. ولا ازال بتعامل معاه. والثلاث كتب كان واحد على حرب الخليج illusions of triumph، والتاني كان على سيكريت شانلز، والكتاب الثالث كان هيبقى المفروض يبقى اسمه الاسلام السياسي. والاسلام السياسي كان موضوع مطروح في مصر والعالم كله مهتم بيه. ليه ما انجزتش الكتاب يا استاذ؟ هقول لك ليه ما عملش كتاب. اهو اشتغلت فيه، قد يدهشك، اشتغلت فيه سنه كامله. سنه كامله، ثم اضطريت اروح اقول لرئيس مجلس اداره هاربر كولينز وهو ايدي بال في ذلك الوقت ان اقول له والله انا مش هقدر اكتب كتاب، لاني وجدت ان انا قدام مأزق، قدام طريق مسدود تقريبا. اذا قلت ما رايته او ما اتصوره فقد يبدو انني اسيء بشكل ما، خصوصا في النشر في الخارج، في موضوع يتعلق في صله ملتبسه بينه وبين الاسلام، صله ملتبسه حقيقه، يعني حرام الاسلام ينسب اليه حاجات كتير قوي. السياسه لا ينبغي ان تنسب للدين، وانا نفسي قوي الناس ترجع حتى عمليه وضع الدستور الامريكي. تعرف الدستور الامريكي ما فيش كلمه الله، ما فيش كلمه دي عن دين، لانه ببساطه كده كتاب الدستور الامريكي واولهم جيفرسون وماديسون وقفوا وقالوا السياسه انسانيه والله مقدس، والسياسه مصالح قد تتغير، والدين والوحي الالهي مساله ثابته ولا ينبغي ان يمسها احد، فلا ينبغي ان ننسب تصرفات البشر الى خالق البشر. بمعنى هو يوحي الينا لكننا لا نحمله بتصرفاتنا الانسانيه لانها معرضه للتغيير. الامام الشاطبي وانا بدرس ده كله في حاجه مهمه جدا، الامام الشاطبي انه اعفاني من كل حرج تقريبا لما قال حيثما تكون مصلحه الناس فهناك شرع الله. الله، خلاص الله. فانت الله دي كويسه يعني ده اعجاب يعني. الله لا عايز اقول لك ايه، انه هنا اقتراب السياسه من الدين انا بعتقد انه مساله لابد ان تؤخذ بحذر جدا جدا، لانه ده الدين مش الدين قضيه لا يصح لاحد ان ممكن قوي تقعدي تتكلمي وتعملي، لكن لما يبقى الدستور الامريكي وهم ناس متدينين كلهم قالوا انه لا، ويقف واحد زي ماديسون مثلا في فيلادلفيا ويقول لا ينبغي ولا حتى بسم الله. بسم الله في الدستور خطأ، لأنه بسم الله نحن نكتب اجتهادا إنسانيا لمرحلة معينة من تاريخ البشر. الله منزه عن هذا وهو بعيد، احنا بنجرب وقد يكون بيهدينا مرات وقد نسمع لصوت هدايته مرات، لكن قد نضل وهذه طبيعة البشر. ننتقل بقى الى الاخوان. ننتقل فين؟ الى بقى مكتب الارشاد. طيب انت عاوزه، انا بعتقد هقول لك حاجه بقى. اذا انت توصيتي كده بالظبط تعرفي ان احنا جميعا بنظلم الاخوان المسلمين. ما تزعليش يعني. وانا هنا بفتكر كلمه لمكرم عبيد، هتقولي الله تاني؟ طيب مكرم عبيد باشا هو
واحد من اقطاب الوطنيه المصريه وهو قبطي. ويعني انا بعتقد انه مكرم عبيد واحد من الناس اللي في التاريخ المصري ادوا دور مهم جدا وما حدش بياخد باله كويس. لكن ده قال حاجه مهمه قوي، قال كلمه دايما في ذاكرته، كان دايما يسك الفاظ. قال ايه؟ العنيف ضعيف حتى وان غطى ضعفه بالتخويف. انا دي ممكن اضحك بقى. لا لا، انا عايز اقول لك حاجه، انه انا هذا الذي اراه من الاخوان ليس دليل ثقه ولكنه دليل قلق. هذه العجله في الاخوانه، او بتصور اخواننا هم على فكره بيبتدوا حاجات ما يقدروش عليها ويقفوا. انا عاوزهم يهدوا، ودي يمكن ما اعرفش ليه هذه العصبيه، وكانه واحد بيخايف انه حاجه هتفلت منه فعاوز يمسكها منه من اي موقع، يمسكها في ايده من اي موقع تصل لايده، ما يهموش بس امسك، لانه هو قلق. ما هو في هذا الطريق من القلق في تدمير لمؤسسات، في تدمير لسياسات، في دولة عايز اقول لك مهتزة. حاجه عشان امين كما شوفي الف ايه، ما هو دايما ليه القلق بيجي منين؟ انا ده ناس في فرق. لما كان افتكري كويس قوي، لما كانوا الناس دول في حاجه لازم تسالوها لنفسهم. انت عارفه في حاجه حقيقه لازم ناخد بالنا منها، وانت بتتكلمي تقولي السقوط السريع ده بسرعه جدا. افتكري الناس دول من قبله كانوا ناس موجودين ومقبولين من الناس. لانه ليه؟ لانه كان طرف ضعيف يعترف بضعفه لكن يقدم مساعدات للناس. والله نحن المستضعفين في الارض، لكن اول ما تيجي محنه انا طالع جري بالاسعاف وبالسكر وبالزيت الى اخره. وبعدين جم السلطه، وبعدين اذا هنا ما حدش هيطلب منهم والله المساعدات، هيطلب منهم القرارات. تمام. وهم مش عارفين يتصرفوا ازاي، واذا بيهم في خيبه. اما تيجي تسال نفسك ايه خيبه الامل اللي عند الناس؟ خيبه الامل عند الناس شافوهم والله وتوسموا خيرا، وشافوهم قدر ضعفاء غلابه ومع ذلك بيساعدوا. وبعدين جم في السلطه وعندهم كل القوه، وبعدين ما فيش حاجه. انا مش منتظر منهم احسان وهم في السلطه. في السلطه لازم يقولوا سياسات تنتج عنها قرارات، ده ما بيحصلش. ولذلك في اللي انت بتقولي ده هذا الانزلاق السريع. انا بتصور ان الاخوان المسلمين نمره واحد ممكن قوي يكون من باب الانصاف لهم انه الاخرين اللي شايفينهم ايضا ما خدوهاش جد، يعني ما رفضوهم، بادروهم بالرفض على طول. صحيح، وده صحيح، وهم كمان ما قدروش يتصرفوا. فانا بعتقد انك انت قدام نظام، اوعي تتصوري ان شايفاه ده كله مظهر قوه، هذا مظهر ضعف ويعبر عن نفسه او يغطي نفسه بالعنف، وهذا لا يجدي. وانا بعتقد ان الاخوه المسلمين محتاجين الى مناقشه صريحه مع نفسهم. وانا اتصور انه هذا يجري. انا مستعد اتصور ان جزء من الاجتماعات اللي ممكن حاصله في المقطم دلوقتي، اتصور انهم بيسائلوا انفسهم بالضبط ماذا جرى. وهنا ده مشروع. يعني مثلا خسارتهم في اتحادات الطلاب، خسارتهم في نقابه الصحفيين. تعالي شو لا انت الشواهد قدامك. نمره واحد هذا الانحدار، انت كانه هذا نمره واحد. اول حاجه انه الرجل وجد ان لحظه المجد التي لم يكن ينتظرها بقت هي نفسها لحظه الازمه. يدوب وصلوا السلطه، ويدوب على طول الناس توقعت، ما خدتش وقت، شهرين ثلاثه والناس ايه ده؟ فين ده؟ لانه كان عندك توقع. ده مش حد جاي جديد، ده حد وعد الناس بالفردوس. وبعدين جاء موجود، وبعدين ما فيش حاجه. ففي هبوط سريع جدا وهو مذهل. كيف يمكن ان تكون لحظه الصعود الهائل ده؟ تعالي تصوري واحد او تصوري مثلين. مثل بنشوفه مرات، واحد قرر يطلع برج القاهره كده، داخل يشوف والاسانسير معطل، وطلع على السلم لغايه برج القاهره، لغايه فوق خالص. وبعدين ساعه ما طلع جاله حارس بص كده، يا دوب اول بص حارس بيقول له انزل لانه في طوارئ تحت. فرجع ينزل السلم تاني. كلام مش مقبول. تعالي واحد تصور انه بضربة حظ لم يكن يتصورها بقى عنده ثراء لم يكن يتخيله، وتصور انه ده بقى امنه وانه يقدر يضعفه كمان، فراح داخل في السلطه يعني تحتكر كل شيء. دخل في المره الثانيه اذا باشياء تضيع. انت بتتكلمي قدام ناس اسباب لديهم اسباب حقيقيه القلق، وعليهم ان يراجعوا. اما انت تشوفي، انت بتقولي ان اتحادات الطلبه، اتحادات الطلبه ونقابات العمال كانت هي القاعده الاساسيه اللي الاخوان بداوا منها زحفهم الى السلطه. لما تشوفي انه بصي في انتخابات نقابه الصحفيين وبصي اتحادات الطلبه،
في المرتين تلاقي انه هناك على الاقل تقدير اعراض، هناك على الاقل تقدير خيبه امل. واين؟ في المواقع الاساسيه التي بدا منها الزحف. القاعده الاساسيه اللي بدا منها الزحف بتضيع. طيب في نقابه الصحفيين التي خرجت بدون اخوان، وكانت المره اللي فاتت على راسها نقيب يعني موالي للاخوان، بلاش تنظيمي ماشي. يعني. طيب النقاب الصحفيين انا بعتقد انها مساله ينبغي ان تدرس، لانها شوفي الصحفيين والشباب، الصحافه الشباب بالدرجه الاولى باتحادات الجامعات والنقابات المهنيه، خساره الاخوان فيها اكثر مما يتصور اي حد، وقلقهم منه لابد ان يكون قلق حقيقي، قلق وجودي. لانه بقول لك دي القاعده اللي بديتي منها الزحف. هل الجيش زحف وبيتقدم الى موقع متقدمه ولاقي قاعدته الاساسيه اللي انطلق منها بتروح منه؟ هل الاعتداء على الصحفيين امام المقطم كان رده فعل لكل كل الشعارات التي قيلت بعد فوز ضياء رشوان؟ الخوف بيعمل حاجات غريبه قوي. انت ما بتحبيش الشعر وانا عارف. لا بحبه. طيب في بيت شعر كان مين اللي بيقوله دايما باستمرار؟ انا ما اعرفش مين قائله، واظنه شاعر جاهلي، لكن انا سمعته لاول مره من الشيخ المراغي، شيخ الازهر العتيد. انا متاسف انا بتكلم على حاجات في السن وبتبان فيها اعترافات بالسن المتقدم، وانا قابل، ما حدش يعايرني بيه، انا قابله. طيب لكن الشيخ المراغي انا سمعت منه بيت شعر وكتبته لاني بحب الشعر يعني. فبيقول: كأن فجاج الارض وهي فسيحه على الخائف المذعور كفة حابلي، يؤتى إليه أن كل ثنيات من الأرض قد ألقت إليه بقاتله. فأنت من غير ما تشمتي فيهم قوي، أنت أمام رجل يتصور أن كل منحنى من الأرض أمام طرف يتصور أن كل منحنى من الأرض يتربص له فيه قاتل. هل تزعجهم دعوات الناس بعودة الجيش؟ عايز اقول لك انه هو انت لو تحطي دعوات الناس بعد الجيش تلاقيها مساله اساسيه قوي، مش مساله الاخوان. انا مستعد اقول لك انه دعوات الناس للجيش هي صرخه انين من الشعب لفقدان الامن، مش السياسه. شوفي الحد الادنى للمجتمعات هو طلب الامن، وصرخه الناس المسمعها في كل حته جيش. عارف ما هياش ابدا مش مساله ان الاخوان فشلوا في السياسه والحقوا اسمعوا، ولا فقدان الطريق وفقدان الاقتصاد واكل العيش. بس عايز اقول لك حاجه، الناس ما بتفكرش في ده كله، ما بتفكرش في اكل عيش. لا بتفكر، لا بتعيش فيه ده. لكن لما تيجي تفكر احساسها الانطلاقه بهذا الشكل. الجيش احنا كنا بنتخانق معاه اول امبارح، وبعدين فجاه قلنا من فضلك تعالى، وتوكيلات ورجاء. ده مبعثه ايه؟ مش مساله الاقتصاد بس، مش الفشل في الاقتصاد. لو كان فشل في الاقتصاد بس كانوا يقولوا هاتوا لنا مش عارف مين خبير ومين خبير ومين خبير. لا، هذه الدعوه في رايي هي صرخه شعب يطلب الامن، لانه المطلب الاساسي للمجتمعات هو مطلب الامن قبل الاكل، حتى قبل الغذاء، ان اكون امنا. اللي احنا شايفينه قدامنا ده طلب الجيش. يعني انت لو جه الجيش، لو الناس بتفكر كويس، طب الجيش جه قدامه نفس المشاكل، مشاكل الاقتصاد ومشاكل الى اخره، كله ممكن تصوريه، والدعم الطاقه وكله، ونقص الموارد الى اخره، كله ده هيبقى بيواجه القوات المسلحه لو جت. لكن ما يدعو الناس في هذه اللحظه الى طلب القوات المسلحه وبهذه الطريقه وبهذا الاسلوب، انا بقول لك وبامانه يعني فقدان الامن. هذا هو الاحساس بفقدان الامن وطلب الجيش للامن بالدرجه الاولى. وانت تلاحظي انه الطلب يزداد اكثر، يعني مساله بورسعيد والطريقه اللي جرى التصرف فيها، واحساس بورسعيد انت اشرتي ليها المره اللي فاتت، بتقولي لي ليه الناس عملوا كده. ضمن هذا ويمكن اول عوامل اللي خلت ان وجود الجيش احسسهم بنوع من الامن، بنوع من الطمانينه. لكن هل يزعجهم هذا الطلب؟ يقلقهم هذا الطلب؟ يزعجهم. طبيعي انه يقلقهم. ولو اني انا عاوز اقول لك برضه، لا عاوز اكرر، انا لست متحمسا لهذا الالحاح على القوات المسلحه، لا ازال. احنا شرحت الموضوع ده المره اللي فاتت، مش عارف. لكن مزعج بالنسبه للناس اللي قاعدين جوه الارشاد، دول بيفكروا في هذا السقوط السريع، مزعج بالنسبه لهم علامه جرس انذار طلب الناس للجيش. لا شوفي هقول لك ايه، الجيش طرف، هم يشعروا ان الجيش طرف تستطيع تفهمي معاه،
تستطيع انك تاجله، لا، وهو يعلم ان الجيش مش ناوي يتدخل، واعتقد انه مطمئنين في الفتره على الاقل اللي بدا المنظور يعني. لكن الجيش في كل الاحوال له قياده تستطيع ان تتصلي بها، يقدر مرسي وهو الفريق السيسي معاه النهارده بيتكلم وهو بيشوف وشايف، ما حدش هيغدر بحد يعني. انا عارف واثق ان الجيش لن يغدر بحد، لكن وحتى الجيش لا سمح الله لو اضطر تدخل لابد تبقى اسباب واضحه وجاهزه، لكنه ومفهومه. اما اقول جاهزه بقول مفهومه يعني. فانت ده طرف ممكن تفهم معاه، لكن في مشكله كبيره اللي بيخوفك ايه؟ هو اعراض الراي العام، اعراض الناس هذه. انا بعاود ساعات بقول انه في وصل مسائل لدرجه من الكراهيه. في كيف يمكن ان طرف كان مقبول بالنسبه للناس بهذه الطريقه وجات له معجزه من السماء وصل بها الى السلطه، ثم فجاه فقد كل شيء مع الناس، او فقد جزء كبير جدا عشان ابقى منصف يعني، فقد جزء كبير جدا من تعاطف على اقل المدن. خلينا نحاول نفهم. بس ده لا يمكن التفاهم معه. بمعنى اذا كان الجيش ممكن بيبقى فيه بتتكلمي معاه له قياده وله ترتيب وله ظروف، فاللي بيخوف الاخوان اكتر هو انه هؤلاء البشر الذين كان يتصور انهم معه او على الاقل لا يمانعون في مجيئه بداوا ينقلبوا عليه، وهو لا يستطيع ان يفاوضهم عن طريق طرف. تقدر تفاوض الجيش لانه عنده قياده، لكن مع الناس العاديين الراي العام العادي تعملي ايه؟ وما عندكيش حاجه وقلقانه وخايفه وبتزدادي عنفا مع الوقت وبتزدادي في اللهجه. يعني انا لما تعالي يعني هو برضو وانا بعتقد انه بسمع بعض الحاجات، بعض الكلمات هذا الشعور بالثقه الزائده، هذا الشعور بالتعالي ما بلوش ليس له مبرر الا انه ايضا جزء من تعبيرات العنف. لكن اتفاوض مع مين بقى؟ طب في حاله الجيش خوفي من الجيش اقدر اكلم الفريق السيسي واقول له يعني الظروف وكذا واسمحوا لنا اللي انت عايزه، واحنا على حال، والدستور والكلام اللي انت عايزه تقوليه اي حاجه. مع الدستور في طرف، مع الجيش في طرف تتكلمي معاه وفي حجج تستندي اليها. لكن مع الناس في ازمه الثقه الموجوده خصوصا في الامن هتتكلمي مع مين؟ حتى ما بقول الحوار الى اي مدى جبهه الانقاذ بتمثل كل هذه الكتل القلقه والشاعره بفقدان الامن؟ هنا ده لانه باستمرار في السياسه اخطر حاجه تتعاملي معها هو مشاعر الراي العام، يبقى معك او يتحول ضدك. قداموش غير طريق واحد، ان يحسن اداؤه. نحاول بس نفهم هذا العقل المركب يعني. اشعر اننا فريقين كل واحد مش فاهم التاني، او على الاقل احنا مش عارفين. طب انا هقول لك حاجه، في ما هو ثابت وفي ما هو متحول. الاخوان المسلمين في دراستهم، او يمكن وانا بتصور ده موضوع لازم هم يناقشوه جوه، هم العقليه المطلقه بهذا الشكل لا تستطيع ان تفرق في قضيتين: قضيه ان تفوزي في الانتخابات وقضيه ان تنتصري. غزو، فكرة الغزو انت عارفة ايه؟ اما بتبقي في المجتمع المدني وقاعدة بتتكلمي في كونتست، في مباراة عادية، سواء كانت في مجال التفوق المهني، في المجال الرياضي، حتى في بس انت بتقولي والله جيد او غير جيد، فاز او لم يفز. لكن المشكلة في التفكير في ده والقراءات الغير متأنية والغير دارسة والواعية، حتى وان استغرقت في الكتب لا تكفي، لانه على طول هو بيفسر المسائل. انا انتصرت، فاذا المنتصر ياخد كل حاجه. هو غزا المجتمع المدني. انت في غزوه، مش سموا الاستفتاء غزوه الصناديق، في ناس سموا الاستفتاء غزوه الصناديق، وغزوه مش عارف المجلس العسكري، وغزوه الميثاق، الجمعيه التاسيسيه، والجمعيه التاسيسيه، كلها غزوات. انت منطق الغزو في حد ذاته كاسح، ومنطق الفوز قضيه تانية. انا بعرف لما بفوز، اما واحد بطل في التنس ولا في الجولف ولا في اي حاجه تانية بيفوز المره دي، يعرف المره الجايه ممكن يخسر، وهو متاكد انه هيضطر يخش لكي يبقى موجودا على الساحه، يخش في مباريات مستمره، مش دي اخر مباراه. لكن هو لا، هو واحد الغزو بمعنى الاستيلاء على كل شيء، والباقي كلهم اما توظفوا عنده عبيدا او سبايا، مفيش حل. ما هو
يعني الشعب كله اما عبيد او سبايا. لا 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 لا، بالراحه كده، بالراحه بالراحه. طب ده هيدفعنا الى هل العقل علاقتهم ايه بالعصر يا استاذ؟ يعني يعني زي ما كنا اتكلمنا قبل كده، لا في علماء ولا في ادباء ولا في مبدعين ولا في موسيقيين ولا في رياضيين. لازم نسلم ان عندهم ناس متخصصين في مهن كتير. يعني انت عندك الدكتور مرسي، عندك الدكتور مرسي استاذ في المتر، وبيعرف في الفلزات في كل حاجه، وراجل مؤكد انه يعني ما هو عالم، يعني كان بيدرس في امريكا. لكن لا عالم دي انا ما اعرفهاش، بس يعني لا طيب معلش اتفضل. لا طيب، لكن انت شوفي عاوزه لك ايه. انت في الحياه الاجتماعيه، في عندك وانت بتتكلمي على الثوره، وانت بتتكلمي على اهداف الثوره، وانت بتتكلمي على هذا كله، انت في قضيه اساسيه، انه كل طرف لازم يدرك انه انت موجوده في عصر عالمي واحد، وموجوده تحت ظل مظله واحده، حضاره وثقافه واحده. الحقيقه انا واحد من الناس المعتقدين ان احنا قدام حضاره واحده ذهبت فيها كل الثقافات. اما تيجي تساليني شايفين تغيروا؟ كل من لا يتغير مع العصر ولا يفهم العصر ويؤقلم نفسه لاحواله لابد ان يفنى. أكبر مخلوقات اللي كانت على الأرض وهي الديناصور، لأنه لم يستطع أن يتأقلم مع العصر اختفى. في أجناس اختلفت. هل هم ديناصور حياتنا مثلا لأنه لا يتعامل مع العصر؟ معلش أنا باخد التشبيهات لا بتاخد التشبيهات وتطبقيها كده، تلبسيها لهم. ماشي. طيب عايز أقول لك إيه، خديها القاعدة كده: كل نظام وكل حكم وكل فكر يتخلف عن العصر سوف يذوي وسوف ينطفئ. هل هم نظام مواكب للعصر يتعامل مع العصر؟ انا ما عندي، خليه يجرب. عاوز اقول لك، انا مش عاوز احرمه حقه بالتجربه. هو عنده وهو المصيبه اللي انا زعلان، وهو مشكلته النهارده، خوفه النهارده وقلقه، انه شايف بشكل ما ان التجربه اكبر من امكانياته، وجزء من الحيره والعنف ده. شوفي ايه، ما تنكريش عليهم انهم ناس بيقروا كتاب، يعني قروا حاجه في حياتهم. يعني وابسط حاجه ممكن حد يعرفها: اذا لم تتحرك مع الزمن فقد تخلفت عنه. ما فيش هزار كده ابدا، دي قاعده لا تخطئ. ايوه استاذ، بس هم بيجربوا فينا الحقيقه، يعني هم بيجربوا بداوا علاقتهم بالعصر بالتجربه والخطا فينا. هذا هم بيزعلوا لما اقول الكلام ده كله. لو انت هذا شبح بشكل ما الحلم الاسلامي او الحلم الديني، الخلافه الاسلاميه. نعم، الخلافه الاسلاميه هو حلم بيطوف حول المنطقه ده، حتى من غير الخلافه. لكن من طول الوقت باستمرار في هذا، لانه عمق الدين متاصل عند الناس، وهذا طبيعي وصحي في حد ذاته. طبعا استغلاله هو السيء، لكن هذا شبح من اول ما جت الثوره الايرانيه. ادركت كل التيارات الاسلاميه، وده موضوع انا معالجه في كتاب ذا ريتيرن اوف آية الله، في عوده آية الله في الثوره الايرانيه. والناس تتصور انه حكم الاسلام اصبح ممكنا، او الحكم باسم الاسلام بمعنى دق اصبح ممكنا في هذا الزمن. وده شجع ناس كتير جدا لفتره. ويمكن انا بعتقد ان هذه كانت اول مناسبه تصور فيها الاخوان وغيرهم من التيارات الدينيه انه والله الوصول لقمه السلطه ممكن. لكن وهذا حلم هائم، وفي ناس كتير صدقت فيه. ولا بد لكل حلم هائم ان يستقر لكي يختبر حقيقته في العصر. اخوان مسلمين والتيار، هذا التيار الاسلامي كله، لابد في اعتقادي، كان لابد في اعتقادي ان لا تتركيه شبح هائم يؤرق حياتك ليل نهار. وبالتالي اديله انت موجود، وانت موجود عند الناس، وقد صدقك كثيرين منهم، وكنت فعلا وانت بين المستضعفين اثبتت لهم انك قادر على مساعدتهم. اوريت تعال الحكم، فجاءوا ومش قادرين. لكن عايز اقول لك انه كان لابد ان يجربوا، وكان لابد لهذا الخيار ان يوضع موضع التجربه. قاسي جدا صحيح، ممكن قوي تقولي كمان من سوء حظهم انه جاي في لحظه ازمه، لكن هم سعوا الى هذا. لكن على اي حال، سواء انا احببت او انت حبيتي او اي حد حب او ما حبش، هذا تيار كان ينبغي ان يوضع في مكانه التاريخي، بمعنى انه يدخل التاريخ ليجرب نفسه في حلبة التاريخ. إذا لم يستطع أن يتواءم مع العصر سوف يخرج بالاثنين، من العصر والتاريخ مع بعض. خلاص.
لكن نرجع تاني لعلاقتهم بالعصر. حضرتك بتقول إذا لم يستطع أن يتوائم مع العصر سيخرج من التاريخ ومن العصر. هل المؤشرات أمام حضرتك توحي بأنه يتعامل مع العصر، توحي بأنه يتحدث نفس اللغة التي ده الدكتور مرسي لما بيتكلم في باكستان عنده أخطاء حتى علمية في طب معلش أنا كده هسألك سؤال. تعالي اسألي نفسك، أليس هناك دليل على أنه هي سليبنج فعلا، أنه هذا في انزلاق اللي بيحير واللي لازم الإخوان المسلمين بيقعدوا يدرسوه دلوقتي ويفهموه ويعرفوا أنه العالم اختلف وأنه قواعدهم بتهتز وده كله. هذا يعني أنهم حتى هذه اللحظة لم يستطيعوا أن يفهموا ولا التاريخ ولا العصر، وإلا الانزلاق ليه؟ لو أنه حد جاي وهو يدرك قيمة العصر، يعني انا مستعد اقول وانا بعرفه لكن انا عارف انه في يوم من الايام جاء واحد اسمه جمال عبد الناصر. في الاول ما كانش بيتصور انه هيحكم ولا حاجه، وساب المدنيين وساب كل حاجه وبلاقي مش نافعه المسائل. لكن كان عنده مجموعه قرارات في الاول سهله موجوده في ضمير الناس، وهي الغاء الملكيه ومش عارف خلع الملك فاروق وتوزيع الارض والكلام ده كله. لكن فيما بعد تصرف بسرعه من اول 53 بسرعه شديده بعد 4-5 اشهر من الثوره. على طول عن مجلس انتاج حط فيه كل المشروعات القديمه الموعود بيها في خطب العرش السابقه، لانه ما عندوش خطه تتنفذ. ومجلس الخدمات وحط في الاول حسين باشا فهمي في مجلس انتاج، وحط في المجلس الخدمات فؤاد جلال وعزيز صدقي، واداله ال 70 مليون جنيه اللي كانت مصادره من اموال الاسره المالكه. ثم بدا التقدم من نوع ما. هنا بتقولي والله واحد بشكل ما في لحظته في زمنه فاهم العصر وفاهم التاريخ، او على الاقل متسق معهم بالطبيعه. لكن انت جيتي الناس دلوقتي في هذا الوقت فين؟ يعني انا كنت مستعد اتصور انهم يجوا بخطه عاجله فورا. اول حاجه نبث الطمانينه في الناس فيهم هم في حكمهم، بمعنى ان واحد يجي يقدم نفسه انه قادر على ضبط الامن في البلد. والحاجه الثانيه انه يجي يطمئن جميع الناس الى انه لا يقصد ان يعود بهم الى الخلف ولا الى الوراء ولا انها غزوه. لكن في الاثنين ما نفعش. فانت فعلا قدام بدا مش يعني بدا العد التنازلي للخروج من العصر ومن التاريخ، وانا اتمنى يلحقوا، لان مش عاوز في هذه اللحظه. هنخرج فاصل عند هذه اللحظه التي بدا فيها العد التنازلي لخروج الاخوان من مش العصر لا مش بالضروره كده، لا طيب حاضر. وهنرجع للتاريخ في بس الفاصل. انت متعجله قوي. عاوزه التاريخ دقة زرار كده وعاوزاه على غرضك وعلى هواك. خايفه على البلد. وانا كمان والله، وانا كمان اكتر يعني بالسن على الاقل، مش بالمزايده في الوطنيه يعني. لكن انا عشت مع هذا البلد اطول قوي. هخرج فاصل قصير وبعد الفاصل نفتش في التاريخ. الإخوان علاقتهم بالحكم. خليها نطل على التاريخ وبلاش نبحث، لأن البحث ده فيه مباحث وحاجات كده يعني. نطل على التاريخ مع الأستاذ هيكل ونفتش في ذاكرته. بلاش التفتيش. فاصل ونرجع. أستاذ هيكل، جماعة الإخوان المسلمين التي نشأت في عام 28، متى بدأ التفكير في الانتقال من الجماعة الدعوية إلى فكرة العمل السياسي؟ طيب خليني أقول لك في مسألة مهمة جدا، وأنا بعتقد أنا آسف جدا هنضطر نتكلم فيها شوية عن التاريخ، وأنا عارف إنه الناس بيحبوا قوي الكلام في التاريخ، ولا أنت كمان بتوافق على الكلام يعني ما بتحبيش. أنا عارف أنت عاوزة الأحداث الجارية الساخنة يعني، أما الكلام ده بلاش. طيب في سؤال لابد أن نسأله لأنفسنا، متى بدأ الإسلام السياسي المعاصر؟ فيما مضى باستمرار كان في حركات احتجاجية في الإسلام من أول الشيعة والخوارج والمعتزلة إلى آخره، وأنا مش عايز أخش في هذا كله. لكن تعالي في التاريخ الحديث كان قدامنا الخلافة العثمانية اللي هي كانت رمز الإسلام، أو الخلافات لكن آخرها الخلافة العثمانية رمز الإسلام، وهي المظلة الجامعة لكل الشعوب العربية. مظبوط؟ تمام. طيب الحركات اللي كانت موجودة، الاحتجاجات اللي كانت موجودة قدام الخلافة العثمانية كانت كلها علمانية أو كلها مدنية، بلاش علمانية عشان ما بيحبوهاش بعض الناس. كلها كانت مدنية وكلها تطالب باللحاق بأوروبا واللحاق بالعصر وبالتاريخ، بحركة التاريخ يعني. فكانت كلها حركات تنويرية، ما هياش حركات دينية. وما طلعوا السلطان العثماني طلع
حركة التنظيمات، قوانين التنظيمات وإلى آخره. الخلافة كانت هنا بتستجيب غصبا عنها لأنه الإمبراطورية كانت بتتآكل. لكن رجعنا تاني، رجع حاجة تانية، عملية توظيف التاريخ، توظيف الإسلام. والغريبة قوي أنه كان ضد المركز الأساسي الإسلامي، كان ضد الخلافة. إمتى بدأ؟ دي موضوع أنا بعتقد أنه الوصول إليه، عاوز أقول لك أن أنا والله تعبت قوي عشان أوصل لده، لكن اضطريت أقرأ محاضر مجلس الوزراء البريطاني ابتداء من يوم 25 نوفمبر سنة 1914 لغاية، قعدت 3 جلسات مختلفة امتدت 11 ساعة ونص بيتكلموا فيها على تركيا والخلافة والمسلمين والإسلام. إزاي؟ وهنا بدت هذه محطة ينبغي أن توقفي عنها، لأنه أنا مستعد أقول أن الرجل الذي اخترع توظيف الإسلام في العمل السياسي ضد دولة الإسلام، دولة الخلافة، هو وينستون تشرشل. الزعيم البريطاني الشهير وينستون تشرشل كان موجود في وقت الحرب العالمية الأولى وزيرا للأسطول. ودي أنا معلش عاوز نفس لو صبر الناس معايا وما يزعلوش يعني قوي من الكلام في التاريخ، حس إنه أريح قوي، لأنه مهم قوي المفاتيح الأولى دي. اتفضل. فبيقولوا إيه؟ خايفين جدا من دخول تركيا إلى الحرب في صف الألمان. ومجلس الوزراء برئاسة أسكويث في ذلك الوقت، لورد أسكويث، قاعدين بيبحثوا موضوع مهم قوي، تركيا تخش أو ما تخشش، وعاوزين تركيا ما تخش بأي طريقة مع الألمان، لأنه وزير الأسطول وهو وينستون تشرشل بيقول في هناك خطر خطير جدا لو تركيا دخلت الحرب مع الألمان، لأنه السلطان العثماني أو الخليفة العثماني سوف يعلن الجهاد. وبيقول، بيحكي في مجلس الوزراء، بيقول أنا شفت الجهاد الإسلامي وأنا مرعوب منه. بيحكي لهم، بيقول لهم إيه، وبعدين هو كتب الكلام، المشهد ده اللي هقوله ده في كتابه ذا ريفر وور، أي حد يقدر يشوفه، لأنه تشرشل كان مراسل صحفي موجود في حرب تحرير السودان او غزو السودان بمعنى ادق، اللي هي سنه 1897. 1897 كان في عمليه غزو السودان، وقائد الجيش كان كيتشنر، لورد كيتشنر، اللي هو بعد كده كان وزير الدفاع في الحرب العالميه الاولى. وبيحكي تشرشل بيقول ايه، انا شاهدت معركه ام درمان، وشفت الدراويش بالحماس الاسلامي والزيل الاسلامي بالقوه الدين وقوه العقيده، بيعملوا حاجه غريبه جدا. بداوا معركه هجوم على الجيش الانجليزي اللي فيه كيتشنر، والجيش ما كان اول مره بيستعمل مدفع الرشاش، الجيش الانجليزي كان بيستعمل مدفع الرشاش اللي اسمه ماكسيم، مدفع الماكسيم. ده حركه مشهد في التاريخ مروع، المدفع ده بالذات، لانه كان مفاجاه انه استعمل مدفع الرشاش، اطلاقات مزعجه جدا. فبيقول تشرشل، بيوصف في المعركه في المجلس الوزراء كمان زي ما وصفها في كتابه ذا ريفر وور، بيقول انه المعركه بدت الصبح مع اول ضوء والدراويش بيهجموا، والمدافع اللي كان في صف مشاة قدام كده، الدراويش مش شايفينه، لكن شايفين عساكر انجليز بحراب. وبعدين العساكر الانجليز اول بدات المعركه اللي بالحراب دول مشوا بعدوا، والمدافع المكسيم بدات تحصد. فبيقول المعركه ابتدت مع اخر ضوء وانتهت قبل صلاه الظهر، وانها قعدت 5 ساعات وقتل فيها 70,000 درويش. وانه كان لا يصدق هذه المجزره، وهو مسميها مجزره حدث، وانه الايمان كان بيخلي الدراويش في وسط النار يرموا نفسهم ولا يهموا، دفعه بعد دفعه وموجه بعد موجه، وهو يصفها بطريقه فظيعه جدا. فبيقول في مجلس الوزراء ايه؟ بيقول اذا اعلن السلطان الجهاد وبدا المسلمين يتحركوا وراءه باسم الجهاد مع المانيا، فاحنا قدام خطرين، خطر ان تركيا بوسفور يتقفل على روسيا، وبالتالي وهي حليفتهم في ذلك الوقت، وبالتالي ما تقدرش تخرج من البحر الاسود اطلاقا. فالبوسفور هنا مهم جدا، الدردنيل والبضائق، ده خطر اولين. الخطر الثاني انه اذا دعا السلطان الجهاد سوف نواجه بما شبه ما واجهناه في الحرب العالميه، في الحرب النهر في ام درمان، وانه هذا الجهاد الاسلامي ده قضيه فظيعه جدا، ومهول يمكن اكثر من لازم في مجلس الوزراء. لكن قالوا ايه؟ كمان تشرشل قال ايه؟ قال
لابد ان تركيا اذا دخلت تخرج بسرعه، واذا لم تدخل لابد ان نجد طريقه لمقاومتها. تخرج بسرعه ازاي؟ قدم لمجلس الوزراء في الجلسه الثالثه في هذه الجلسات خطه للنزول في جاليبولي، في معركه مهمه جدا في التاريخ الحرب العالميه الاولى، هي جاليبولي اللي هي قريبه من اسطنبول. فهيوجه ضربه مباشره الى الامبراطوريه العثمانيه ويحتل اسطنبول في ايام، بيتصور كده بالاسطول، وهو وزير الاسطول. وهو عنده مشكله غريبه جدا، انه خايف جدا استعمال الجنود الهنود. كان دايما الانجليز الامبراطوريه البريطانيه اعتمدت على الهنود والاستراليين، ويخلوا الانجليز يحوشوا رعاياهم هم في الحروب، ما يستعملوهمش قد ما ممكن يعني. فبيستعملوا كل المستعمرات وكل الكومنولث. فهو بيقول في مشكله انه اهم الوحدات اللي في الجيش الانجليزي من الجيش الهندي، من الهنود يعني، هم مقاتلي السند والبنجاب وهم مسلمين. فمن فضلكم مش عاوزين دول، ما نقدرش نستعملهم في حرب ضد المسلمين اطلاقا، فاحنا عندنا معركه صعبه ولازم ننهيها بسرعه. حطوا الاستراليين في النزول في جاليبولي، والاستراليين في فتره النزول دي هم هزموا. كمال اتاتورك هو اللي لعب دور اساسي في المعركه دي، لكن الاستراليين خسروا حوالي 20,000 او 15,000 هم والنيوزيلنديين، وقلبت الدنيا قتلى، واتقلبت الدنيا غيظا بالامبراطوريه اللي ضحت بالكومنولث الابيض. الخطه الثانيه كانت ايه بقى؟ بيقول لك الحاجه الاولانيه، واحد، مش عاوزين العثمانيين، فاذا دخلوا فلا بد يطلعوا بسرعه، فاذا بقوا، لان ما نقدرش نحاربهم بمساله العالم الاسلامي، فاذا بقوا لابد ان نجد وسيله للالتفاف حولهم من الوراء واستعمال فكره الدراويش اللي هو شوف الدراويش، استعمال الاسلام. هنا بدا استعمال الاسلام، وهنا بدا مظبوط، وهنا بدا استعمال الاسلام. وهنا تلاحظي انه بدا الاسلام على محورين. حكومه الهند من ناحيه بدات تشتغل على الخليج وعلى الناس في الخليج واللي مع الملك عبد العزيز، ومكتب القاهره هنا انشأوا مكتب في القاهره للاتصالات، وده اللي بدا مع الشريف حسين واولاده. فبدوا، وبعدين لوحوا لكل الامراء المسلمين. هم كانوا عارفين انه شيوخ المسلمين والامراء المسلمين عندهم مشاكل ايضا مع الخلافه، وانهم يعني شويه مقلقلين. فهنا في تلاقي قصه لورنس هنا عندنا في المنطقه في المشرق، وتلاقي قصه كوكس، جنرال كوكس في الناحيه الثانيه، وتلاقي واحد مع الملك سعود مع الملك عبد العزيز، وواحد مع الملك حسين في الجده. والفكره هي استغلال قوه العرب في انه الاسلام هم اللي يعلنوا الجهاد بقى، مش بقى السلطان التركي هو اللي يعلن الجهاد، لا. والشريف حسين بالذات كان تركيزهم اكثر في هذه الفتره، الشريف حسين لانه في مكه والمدينه، والي مكه والمدينه، فاذا اعلن هو الجهاد المسلمين، وبالفعل ده حصل. حصل الشريف حسين طلع ضرب طلقتين فيها وقال الجهاد باسم الله، وانه المسلمين وانت هنا تلاقي ما تبقيش امبيشنت كده. انا عارف انك انت انا عارف انك مالكيش تقول على التاريخ لا والناس، انا بس عندي مشكله. انا عارف، اتفضل. بس مساله مهمه جدا. فضل. انا بعتقد دلوقتي امراء المسلمين، اقري رسائل مكمهون لشريف حسين، تلاقيه بيلمح له كذا مره الى انه لماذا لا يستطيع امير عربي قريشي، مكمهون بيتكلم عن قريشي مسلم، ان يقود المسلمين والجهاد ويبقى هو اللي خليفه. ما بيقولهالوش صراحه، لكن بيقول له ليه ما وانا اتصور الكلام ده اتقال الملك عبد العزيز. على اي حال، المهم حصلت الثوره العربيه الكبرى اللي بنقول عليها دي يعني. في نفس الوقت خلي بالك انه كان احرار الشام والمثقفين في الشام كتير قوي كانوا كلهم بيتصلوا بالشريف حسين. فالشريف حسين بدا قدام الانجليز وكانه رجل يستطيع ان يكون شريكا مقبولا وقادرا للدعوه الجهاد باسم الاسلام ضد الخلافه، بدل ما الخلافه هي اللي تعلن الجهاد ضد الحلفاء. هنا ده البدايه. كويس. وانتهت الحرب. لكن انتهت الحرب العالميه الاولى وانتصر الحلفاء وكل حاجه، ولو انه يعني في مشاهد في هذه الحرب. تعرف ان القدس اتباعت، سلمت مفاتيح القدس ب3 بيضات. 3 بيضات؟ انا مكسوف اقول لك، انا بطلت اكتب، ما رضيتش، رحت لهاربر كولينز وقلت له مش هكتب الكتاب ده ليه؟ يعني انا والله لانه ما قدرتش اقول الكلام ده في الخارج، قلت اقول الكلام انا
ما اقدرش مين اقول لك سلم نزلت المفاتيح؟ على قد ايه مئات الوف دولارات عشان ما بكتبش الكتاب ده. مين سلم المفاتيح القدس هقول لك الثلاث حاجه. بيضات؟ الخلافه العثمانيه كانت دايما متهمه انها فرطت في عالم الاسلام. سابت مصر لنابليون، وسابت مش عارف المغرب للفرنساويين، وسابت فين وسابت فين وسابت عدن وكانت مستعده تبيع، وعلى طول فتره تراخيها وضعفها باعت العالم العربي كله تقريبا يعني. فانت في غضب، في نقمه. لما جينا الجيش الانجليزي، الجيش الانجليزي مش هيخش معارك كتير، معتمد على لورنس يروح على دمشق ويحرر دمشق من من الاتراك، ومعتمد على هنا ماكسويل، جنرال ماكسويل في القاهره هنا. حصل انه بينسحبوا، الاتراك مش عايزين، خلاص ادركوا انه بيهزموا على اي حال يعني. لكن اللي حصل اوصلك لحكايه القدس، جيش الليمبي واصل قدام القدس وهو يتصور العثمانيين هيدافعوا عنها. تصادف وهي مرويه في كل وثائق القصه اللي بقولها لك دي، اعيان القدس لقوا الجيش العثماني طلع وساب القدس كويس، فقالوا هيروحوا يسلموا للجيش الانجليزي اللي جاي، لكن مش عارفين. طلع واحد من الشيوخ والمشهد موجود، وانا والله وقفت قدامه مرات في باب العمود في الاردن كان وقتها. يعني بتحس بأسى كده وانت بتفتكر التاريخ. طلع عسكري انجليزي، القائد بتاعه الضابط بتاعه كان عاوز يفطر بيض مقلي، والشيخ اللي جاي يكلفوه اعيان القدس انه يروح يسلم مفاتيح المدينه ويدور على حد في الجيش الانجليزي، في قياده الجيش الانجليزي، لا قدامه حد عسكري انجليزي ولا عارف رتبته ولا حاجه. فجاله معاه مفتاح في ايده، والمشهد موجود في كل ده. بيقول واحد بيتكلم انجليزي ما يعرفش عربي، واحد بيتكلم عربي ما يعرفش انجليزي، بيقول له يعني بيحاول يتفهموا يعني. بيقول له عاوز بيض، فبيقول له، قال له مش عاوز مفاتيح، عايز بيض. ولغايه ما فهموا، انا خد المفتاح ورجع بيه ودخل الليمبي، ودخل زي ما لورنس دخل الشام. وحتى السعوديين وقتها ضحكوا عليه، واقصد يعني سخروا منه بالشريف حسين وفي لورنس وفي الدخول ده. وقال له ايه، قصيده تانية خلوا شاعر الملك وقتها يكتب له قصيده يقول له فيها: بسيفك لا بسيف الانجليزي دخلت الشام ايزي ثم ايزي ثم ايزي. طب اذا انتقلنا بقى للاخوان. بدا الصراع بين الامراء الموعودين بالخلافه على الخلافه، اللي هو الشريف حسين والملك عبد العزيز ال سعود، ودخل الملك فؤاد بطبيعه الاشياء وبايحاء انه والله مصر اولى بالخلافه، فدخلوا الثلاثه في الخلافه، واصبح موضوع الخلافه هو الموضوع الرئيسي طول، خصوصا لما كمال اتاتورك اعلن انتهاء الخلافه. فسقوط الخلافه، مش عايزين الخلافه، هم خلاص مش عايزين الكلام ده كله، اتجهوا علمانيا. فبدا الوضع الطبيعي ايه؟ الوضع الطبيعي انه وقد تنازلت تركيا كمان عن الخلافه. بدا يبقى، تعرف ان احنا قعدنا ندفع الجزيه لدوله الخلافه لغايه سنه 52، واتغيرت كل حاجه، اتغيرت لغايه ما القيسون لقاها ايه ده؟ طيب، فكنا ندفع 6 مليون جنيه استرليني كل سنه لتركيا جزيه لحد سنه 52، لغايه 52. مهم يعني. طيب، عندك كل العشرينات بدوا من اول ما الغيت الخلافه سنه 23 اتاتورك الغاها. قعدوا فتره قبل ما يلغوها، بعد الثوره قعدوا فتره لغايه ما يلغوها، وبعدين الغيت 22 23 الغوها. وبعدين بدا صراع امراء العرب كلهم، وبعدين بدا كل المثقفين العرب ينقسموا في ذلك الوقت تقريبا بين الامراء الثلاثه المتنازعين على الخلافه. ملك فؤاد في مصر وفي وراء مصر، ملك عبد العزيز في السعوديه وفي وراء السعوديه وما تمثله قبل ما كانش الحجاز موجود، والشريف حسين موجود في الحجاز وعنده الاماكن المقدسه. وبدا الصراع بين الامراء الثلاثه. طيب، وبدا ناس كتير قوي من كل الطوائف يبحثوا الخلافه، المسلمين هيقعدوا ازاي؟ كويس؟ وكيف يعيشوا بدون خليفه؟ وبدت الانقسامات هنا. وبعدين الشيخ رشيد رضا، وهو الاستاذ حسن البنا، وهنا هتوصل للاخوان المسلمين بقى، انحاز الى الملك عبد العزيز. وراه حسن البنا ايضا انحاز، او على الاقل تبع استاذه الشيخ رشيد رضا في انه كل ده تبسيط للتاريخ، معلش انا عارف انه تبسيط، لكن انا بتكلم عن الخطوط العامه العريضه وما هو ظاهر منها وما هو حقيقي وثابت، ومش عايزين نخش في تفاصيل كتير قوي. لكن هنا حصل انه الاخوان المسلمين
بتأثير الشيخ رشيد رضا على تفكير حسن البنا دخلوا إلى الإسلام السياسي، دخلوا الإسلام السياسي بقصد إعادة الخلافة، بقصد استعادة الخلافة. وهنا بدت قصة الإخوان المسلمين ودورهم في العمل السياسي ودور الإسلام السياسي كله تقريبا في العصر الحديث. علاقتهم اختلفت مع الحكام بشكل مختلف، سواء من الملك إلى بعد ذلك عبد الناصر، بعد ذلك يعني اختلفت من النظام الخاص. وإمتى ابتدى العنف في سلوكهم؟ شوفي ده قفزة كتير قوي للأمام، لكن هشوفي إيه هم باستمرار. هتلاحظي انت ان الاخوان المسلمين منذ نشأوا ادركوا او يمكن تصرفوا او فهموا او احسوا انهم لا يستطيعوا ان يكونوا طرفا مستقلا، فهم باستمرار كانوا طرف ملحق او محسوب على جهه ما. فهم فضلوا محسوبين على الصورة. انت لو تقري مذكرات هيكل باشا، محمد حسين هيكل باشا اللي كان رئيس مجلس الشيوخ، تلاقي انه الشيخ حسن البنا قال له سنة 35 قابلوا على الباخرة وهم راجعين الاثنين من الحج، وقال له أنا بعرض عليك رئاسة الإخوان المسلمين وإخواننا السعوديين دول بيساعدونا وكذا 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 وكذا، وتعالى أبقى رئيس الإخوان المسلمين. وقال له هيك الباشا اعتذر، بمعنى إنه علاقتهم الثابتة فضلت بشكل ما بالسعودية، بشكل ما طلعت ونزلت وفاتت في أزمات، لكن فضلت بشكل ما. وفضل بشكل ما أنهم مستعدين، عارفين أنهم مش أداة رئيسية لكن أداة فرعية بشكل ما، فوظفوا في كل العصور. بمعنى أول توظيف حقيقي حصل أنه علي باشا ماهر بعد معاهدة سنة 36 بدأ أحس أن الوفد قوي جدا وقوي جدا في الشارع، فبدأ لأول حد، أنا بعتقد أنه عن طريق صالح حرب وعن طريق عبد الرحمن عزام، والاثنين كانوا من وزرائه والاثنين اسلاميين بشكل او اخر، ما هماش يعني صالح حرب كان في الاخوان المسلمين، علي باشا ماهر كان مدرك مساله الاسلام من اتجاه الشرق، انه متصور انه امن مصر في الشرق، وبالتالي بدوا قدام قوه الوفد يحاولوا يستعينوا بقوه اخرى لها وجود في الشارع، وقد لا تكون سياسيه في ذلك الوقت لكن لها وجود شعبي، ثم انها تاثرت بالمناخ السائد في العالم كله، وهو انه في ميليشيات. بمعنى انه كان وقتها تقليدا لهتلر والشباب الشبيبه النازيه، انه كان مصر الفتاه عملت قمصان الزرق ومش عارف مين عمل قمصان الخضر، وفي ذلك الوقت كانت ميليشيات، 3 ميليشيات، في ميليشيا مصر الفتاه في مصر، وفي ميليشيا الوفد، وفي ميليشيا الاخوان، وكلهم تحت اسماء القمصان، وتاثرا بالمناخ السائد اللي عملته المانيا النازيه وايطاليا الفاشيه. وحضرتك بتقول انهم دائما كانوا مساعد او يعني عارفه ايه هم؟ علي ماهر استعملهم. علي ماهر استعملهم وقت الحرب الانجليز اتصل بيهم، وهذا لا مجال للانكار، والوثائق فيه شاهده. وقت جمال عبد الناصر استعملوهم ضد جمال عبد الناصر، لانه هنا لو تيجي تشوفي انت ما هي الاسباب. اقول لك واقعه غريبه جدا ولا اتفضل. يوم من الايام انا كنت موجود في روما قريب، والسفير في ذلك الوقت هي السفيره نيفين سيميكا، وهي زوجة الاستاذ محمود اباظه كان رئيس حزب الوفد. صحيح. ودعتني على العشاء، وكان في واحد عزمت حد من الفاتيكان، وجاء واحد من سكرتير الفاتيكان مهمين، وقال لي انت ما كناش نعرف انك في روما، انت عاده بتيجي الفاتيكان؟ قلت له كنت باجي الفاتيكان اشوف كاردينال فيلو، كان وزير خارجيه الفاتيكان في ذلك الوقت، وهو فيلو تقاعد وبعد، وقال ما رحتش. فقال على حال. انا بعدها بيومين رحت الفاتيكان وقابلت حد من مش عاوز اقول اسماء، لكن قدم لي ورقه غريبه قوي. قال لي الامريكان بيقولوا انه هو قاعد بيسالني على الاوضاع في مصر وسالني على اوضاع الاباط والكلام ده كله، وكلمنا كده طويل، لكن انا دهشت انه بيقولوا الامريكان بيقولوا ان القادمين هو الاخوان المسلمين. الكلام ده من 4 سنين، وانه التيار الاسلامي هو البديل لمبارك، وانه مبارك بيسقط والى اخره. وانا بقول له قال لي اداني ورقه وقال لي دي هل ترى ان العناصر دي صادقه؟ انا خدت الورقه، يعني اكمل ولا كمل؟ انا سامعاني لا سامعاك مركزه طبعا. طيب هشوف لك الورقه فين. انا كنت كاتب الورقه، لكن يعني انت لانه هم يعني مش بيقولوا ايه الورقه دي بتقول ايه؟ بتقول ان الاخوان بيتجهوا انه الامريكان بيتجهوا الاخوان لعده اسباب. السبب الاولاني
ان لهم جذر ثقافي ثابت في الارض. بيتصوروا ان هم دول اللي هيحلوا في الفتره الجايه. ان لهم جذر ثقافي ثابت في الارض. واحد، ان لهم قاعده تصويتيه عريضه جدا. اثنين، انهم معادين لفكره القوميه وفكره التقدم بشكل ما، يعني الافكار التقدميه زي عبد الناصر والكلام ده كله، انه ده هم ضد. الحاجه الثانيه انهم قادرين على، عندهم كريديبيليتي عند الناس لانهم قدموا خدمات. انا الورقه دي فيها 11 او 12 سبب يدعو الاخوان المسلمين الى ان يكونوا هم البديل كان قائما في ذلك الوقت. من اول انه جذور الثقافيه، وانه بيسندهم ميراث موجود، وانهم على صله بينا، يعني فهنا هم عامل مساعد للامريكان. انا وقتها اما اداني الورقه دي اخونا الكاردينال واحنا في الفاتيكان، بصيت في الورقه كده وقريتها وحاولت احفظ البنود اللي فيها، وبعدين قلت له انا غريبه جدا، ما كنتش متاكد. قلت له لا، يعني انا ده تبسيط امريكان للامور وبتاع، وما خدتهاش، يعني اديتها واجبها اللازم، حقها اللازم بالاهتمام، لكن ما علقش عليها اهميه كبيره قوي. انا هضطر اقف هنا فاصل ونخرج فاصل قصير جدا. بعد الفاصل هنحاول ان نصل التاريخ بالحاضر بعد حاضر. فاصل ونرجع نواصل هذا الحوار مع الاستاذ هيكل. أستاذ هيكل، يعني متى بدأ العنف يظهر في سلوك الجماعة؟ وحضرتك كنت شاهد على مراحل كثيرة من نشأتها إلى تطورها حتى الآن. ابتدى العنف يظهر في سلوكها إمتى؟ العنف واضح على طول كده. واحد، على طول الميليشيات تؤدي إلى إلى وجود تنظيمات، إلى وجود قوة نواة صلبة في التنظيمات، وهي التنظيم الخاص للفعل. ثم مع حرب فلسطين هم تصوروا أن الفرصة، مع التوتر في فلسطين، تصوروا أنهم يستطيعوا أن يجندوا شباب كتير قوي تحت دعوة الجهاد الظاهرة التي لا تدعو أحدا للشك، حرب فلسطين إلى آخره. فهنا تقدر تقولي أنه بدأ الإخوان المسلمين يأخذوا منحا آخر في الاتجاه السياسي. يعني بس فلسطين مختلفة عن محاولة اغتيال عاوز أقول لك في فلسطين أنا شفتهم في فلسطين وليس صحيحا. انا بسمع كلام، في كلام بيتقال، انا كنت موجود في فلسطين. عايز اقول لك انه دور الاخوان المسلمين في فلسطين لم يشاهده احد، ما كانوا مع احمد عبد العزيز لم يشاهده احد مع الاسف الشديد اكثر الا انا. لانه انا الوحيد في ذلك الوقت اللي اللي رحت فلسطين ماشيا على الاقدام من القدس للبيت لحم والخليل، عبر مستعمرات كتير قوي. وانا احمد عبيد ما حدش شافه في مصر، انا كتبت عنه والناس قبلوا اللي كتبته وانتهى الموضوع. لكن الاخوان المسلمين كانوا معاه. الاخوان المسلمين لم يقاتلوا زي ما الناس بتتصور، ما كانوا موجودين مشاركين في المعارك. لكن عايز اقول لك ان المعارك في ذلك الوقت احنا كنا بنتحرك في الجزء المخصص للتقسيم. كل الجيوش العربيه، كل الحكومات العربية قبلت قرار التقسيم، وقد دخلنا جميعا إلى فلسطين، ودخلنا جميعا في نطاق قرار. كل دولة عربية حرصت أن تشتغل في قرار التقسيم. فما كانش فيه اللي كان قدامنا هو كانت مجموعة المستعمرات اللي في النقب وفي الجنوب، اللي هي من أول نجبة لإشدود الكلام ده كله. فأنت بتتكلمي عن معارك بالدرجة الأولى المدافع عملت فيها دور، عمل ما فيش جدال ان في اعمال بطوليه وفي حاجات اتعملت، لكن انت بتتكلمي عن نطاق محدود جدا. والاخوان المسلمين اللي كانوا موجود هناك وكانوا تحت قياده كمال الدين حسين في المدفعيه، انا شفتهم في فلسطين كويسين قوي وقوي قوي، لكن ما حدش ينسب ان في معجزات، ولا انهم زي ما الاستاذ احمد حسين قالوا حموا مؤخره انسحاب الجيش المصري لما جاء ينسحب. كل هذه اساطير اضيفت فيما بعد للحقيقه. من اغتيال النقراشي الى محاوله اغتيال عبد الناصر. لا، اغتيال النقراشي بقى كان هنا دخلوا التنظيم الخاص، دخل شيخ حسن البنا وهو في مكتبي يوم من الايام. انا بدعي ان انا بزعم، وانا عندي يعني نمره واحد مقابلاتي معاه موجوده منشوره في حديث مهم قوي، مش مهم يعني في ذلك الوقت، يعني الناس اهتمت بيه، كان اسمه يا رهبان الليل وفرسان النهار. دي اول مره بشوف. عرفت كم مرشد من مرشدين الجماعه يا استاذ؟ قابلت حسن البنا، قابلته في مكتبه، وقابلته في مكتبي، وقابلته في مرات كتير قوي.
الاستاذ الهضيبي قابلته في السجن بعد ما اتمسك، بعد ما سلم نفسه، او بعد ما سلم نفسه مظبوط، بعد محاوله اغتيال جمال عبد الناصر، وجا وشفته في السجن الحربي. قابلت الاستاذ التلمساني في السجن قصر عيني بعد ما تقرر الافراج عننا ونقلنا للسجن، وفي حضور فؤاد سراج الدين، ونقاشات طويله جدا مع التلمساني. بعد كده ما اظنش ان قابلت حد من المرشدين، لكن بالتحديد هؤلاء الثلاثه المرشدين انا قابلتهم. حاسس انهم بيختلفوا عن مرشدين العهد الحالي، عن بديع، عن عاكف؟ انا ما اعرفش بديع، عمري ما شفته. لكن اقدر اقول ان انا عاكف كمان ما قابلتوش وجها لوجه، لكن انا لقيته راجل لطيف جدا في التلفزيون. يعني في احاديثه وبيتكلم كده، وبيتكلم وبلاقي انه في عنده قدر من الابيل، يعني ما تزعل من القبول. لا يعني راجل انا بلاقيه متكلم وبلاقيه حي ايه الفرق بين المرشدين الذين عرفتهم وهؤلاء؟ حسن البنا قضيه ثانيه. حسن البنا كان هو ده الراجل منشئ النظام الخاص، وانا بتصور انه ندم عليها. شوفي انا شفت حسن البنا. النظام الخاص هو ميليشيات؟ النظام الخاص تنظيم سري مطلوب منه، او ما قالوا انه عشان الجهاد عشان الانجليز، لكن ده ما ظهرش في الانجليز، لكن ظهر في الداخل. ظهر في اول ما ظهرت اثاره في ما جرى في القاهره من حوادث عنف في سنه 46 47. ظهرت في اثاره في اغتيال احمد ماهر باشا سنه 45، ودي كانت البدايه المبكره. ظهرت في اغتيال النقراشي، ظهرت في اغتيال الخزندار، ظهرت في اغتيال سليم باشا زكي حكم دار البوليس في ذلك الوقت. ظهرت تجلد في اشياء كتير جدا، لكن انا شفت حسن البنا وهو شبه نادم. وتقريبا ده اليوم اللي كان جاي فيه يسلم لعبد الرحمن عمار بيه وكيل وزاره الداخليه، يسلموا البيان اللي هو بيستنكر فيه قتل النقراشي، والذي عنوانه ليسوا اخوانا وليسوا مسلمين. وحسن البنا انتظر عبد الرحمن عمار كان جاي يستلم ياخد البيان ده. مش حسن البنا، في اخبار اليوم كان كريم ثابت هناك، كان كريم ثابت عند الاستاذ مصطفى امين، وكانوا حسن البنا لانه عبد الرحمن عمار ما جاش في ميعاده، جاء قابلني، جاء في مكتبي ولانه بيعرفني من قبلها، فسال اذا كان مين الاستاذ هيكل موجود، او يعني هيكل موجود. هو كان بيقول لي يا محمد افندي وبعدين جالي وقاعدين بنتكلم، وانا بقول له وهو بيقول لي وانا حتى كشاب في ذلك الوقت بيقول لي، فلتت منه عباره انهم خرجوا عن طوعي، وهو بعدها كررها بعد كده كتير. وانا بسذاجه شباب بقول له ما هو مش ممكن واحد ينشئ جيوش او جماعات سريه وبتاع ثم يتركها بلا عمل. مجرد انشاء جيش، مجرد انشاء جماعه مسلحه، مجرد تجنيد مجموعه بهذا الشكل تقتضي استعمالها. ما حدش يتصور انه ممكن ينشئ جهاز ضارب ثم لا يطلب منه ان لا يضرب. في النهايه هيخرج عن طوعك، سواء كان ده صحيح او مش صحيح. كنت شاهدا على محاولة اغتيال عبد الناصر. صحيح. وهم بيحاولوا يتبرؤوا منها كثيرا. انا عاوز اقول لك حاجه، انا بقول مش قلت لك المره اللي فاتت، انا مع كل في ناس، خالد محمد خالد واستاذ خالد محمد خالد اعترف بيها. الشيخ الباقوري ما كانش يقدر ينكر. في ناس كتير من الاخوان اعترفوا، كان عندهم الشجاعه. لما يقول لي انه هذا حادث ملفق، ساعه ما حد بيقولها لي، ما انا بقول لك، قلت لك مره انه ساعه ما حد بيقول لي ملفق بقى خلاص انتهت مناقشه، مفيش داعي، لانه مش بس بيكذب عليا ويستهتر بحاجتين، بعقلي وبرؤيتي لما حدث. يعني انا ما حدش يقول لي الكلام ده كله، ما حد، عيب انه حد يقول، والله واحد سلط واحد يوجه رصاص نحوي واتاكد انني لن اصاب ولكن سيصاب حد جنبي. كلام عيب الكلام ده. لكن انا بعتقد انه من اكتر حاجات الاخوان المسلمين، يمكن لو تقولي ايه لازم النهارده، لازم يقعدوا كده النهارده ويبصوا لتاريخهم في وجهه وفي عينيه وبلا تردد وبلا خفاء عن نفسه. مش عاوزهم يعترفوا لي، بس مش عاوز يعترفوا لانفسهم على الاقل. بس لانه يعني النقراشي لا يمكن، لا يعقل. وبعدين ده كان قريب من اللي بتقولي دلوقتي انت، كان قتلوا واحد اخذ ضابط بدله بوليس، كان استعاره بدله بوليس زي اللي بتقولي على الجيش ده، وراح النقراشي باشا. ثم انا غطيت هذه الحوادث كلها. يعني لو كنت من بعيد كنت مساعد اقول لكن في شبابي وانا صحفي غطيت قتل احمد ماهر، غطيت قتل النقراشي، غطيت قتل حسن البنا. ما هو بعد ما قتل النقراشي
وحسن البنا اللي كان عاوز يشوف حسن البنا الحقيقي كان يشوف في هذه الفتره ما بين اغتيال النوراجي واحساسه ان الملك فاروق اللي ساعدهم واللي استعملهم ضد الوفد واللي لن يترك ثأره. هل كان عبد الناصر بعد محاولة الاغتيال عنيفا مع الإخوان بأكثر مما ينبغي؟ شوفي أنا بعتقد أنه شوفي كل عنف تقابله عنف مضاد، ده قانون في الحركة، كل حركة لها رد فعل مضاد. قد أعتقد أنا أنه كان في أنه العنف كان زائد، لكن في حط في ذهنك حاجة. يعني أنا عبد الناصر، أنا سمعت عبد الناصر وأنا بعدها بشوية يعني، وكان رأيه في النظام الخاص وأنا فاكر والله فاكر كلمته بالظبط، بيقول لي أنت ما بتعرفهمش، دي ار كيلرز إنهم قاتلين قاتلين إنه قتله، إنهم قتله، وإنه هو كان بيعرفهم كويس قوي وقرب منهم. وأنور السادات غريبة قوي، في كتابين أجيبهم لك معايا، واحد لأنور السادات على الإخوان المسلمين وواحد للظواهري على الإخوان المسلمين. والظواهري الأستاذ الظواهري أحمد ما اسمه إيه ده؟ محمد الظواهري؟ لا الظواهري الاصلي اللي في باكستان، اللي في القاعده، كاتب ايمن الظواهري. كل ده اوف شوتس، كل هذه تفرعات من التيار الاسلامي من الاخوان المسلمين. القاعده تفرعات من الاخوان المسلمين. كل هذا شوفي ايه، الظروف صنعت اشياء اخرى مختلفه. لكن الجهاد في افغانستان، انت خدي كده على طول الانفصال عن الاخوان المسلمين لانهم ليسوا حادين بالدرجه الكافيه. بانشا حاجه وبعدين الجماعه دي انشقت الانشقاقات طبيعيه جدا في الحركات السريه خصوصا. انت لو تشوف الانشقاقات الاخوان المسلمين، الانشقاق الاكبر في الاخوان المسلمين كان الاستاذ السكري قدام البنا، قدام حسن البنا نفسه المرشد، كان نائبا للمرشد، كان وكيل مرشد الاخوان المسلمين، وكان شخص احمد السكري، وتبادل حسن البنا حب يرد عليه، لكن تبادل الاثنان علنا خطابات مكتوبه نشرت في الجرايد فيها اتهامات مش طبيعيه ومش مقبوله، فظيعه. وبعدين عندك حاجه غريبه جدا، احسن عناصر في الاخوان المسلمين بتنشق باستمرار، يعني عبد المنعم ابو الفتوح، محمد حبيب، صحيح، الهلباوي، ثروت الخرباوي، كله الاستاذ خرباوي اخرهم يعني، وبيكتبوا كاتب كذا كتاب. تفسيرك ايه لهذه الانشقاقات؟ كل عمل، شوفي ايه، كل عمل يتصور اولا تتصور قيادته السياسيه ان لديه نوعا من العصمه. لما تقول المرشد العام للاخوان المسلمين انت تعطي درجه من العصمه، لما تقولي انه بيطلبوا الخلافه وبتاع، في ايحاء كده. حتى تركيبه الاخوان المسلمين، لما تلاقي الاخوان المسلمين في حزب الحريه والعداله تحسي كما لو انه دي الخليفه وهؤلاء هم امراءه في الاقاليم، واحد في سوريا وواحد في ليبيا وواحد في الاردن. في عندهم ازمه كبيره جدا، لانه واحنا بنتكلم على مخاوفهم، المركز الاساسي ضعف بالضربات اللي هو الاخوان المسلمين في القاهره، عنده فروع في كل حته في العالم كله، في التنظيم الدولي وفي العالم العربي وفي العالم الاسلامي، مش كده؟ وبعدين هو لاسباب كتير قوي دخل في مشاكل في مصر فعطل دوره، فالمراكز استقلت وبقت اقوى منه. لما رجع خد السلطه في مصر، كل الناس تصوروا انه الله ده والله اقوياء وكويسين قوي، فاصبحت الفروع اقوى من الاصل او من المركز. كانت الفروع كانت اقوى، بعدين المركز بقى خد القاهره، والفروع كلها بدات تعيد النظر فيما كان تصورته، لقت نفوذه بيهبط وبيتغير. فالنهارده عنده من ازماته الكبرى ان المراكز التي ابتعدت عنه في فتره الاضطهاد وعادت اليه عندما تسلم السلطه في القاهره، بدات تلاقي الله لا مش صحيح، ده احنا مش احنا الاصل بقى. طب ده بيجرنا لفكره التنظيم الدولي. كيف نشأ التنظيم الدولي؟ يعني التنظيم الدولي بدأ في فكره الحرب على عبد الناصر، يعني بالدرجه الاولى والتمويل كله اللي جالها التمويل. احنا عاوزين نتكلم في التمويل اللي حاصل لكل، لا في تمويل كتير لميس، في تمويل. يعني انا بعتقد، انا واحد من الناس معتقدين ان ميدان التحرير اتباع كذا مره. في ناس مش من الاخوان، ما بكيبش على الاخوان، لكن في ناس وجدوا في إعاشة ميدان التحرير، وناس معتصمين وبيباتوا، في ناس وجدوها وسيلة يروحوا في حتت كتير جدا ويقولوا والله عاوزين فلوس لإعاشة الميدان، وفي ملايين جت لإعاشة الميدان. بس بيع لمن يا أستاذ؟ مش هقول لك، ما اعرفش بيع لمين. أنا دي قلتها نقطة عرضية، لكن عايز أقول لك إنه مع الأسف الشديد من الأشياء اللي أساءت وتسيء هو إنه كل مناسبة
عندنا كل مناسبة جليلة تجد واحد يحاول يبيعها ويحاول يتاجر فيها. لكن على حال نرجع، بتقول الاخوان، تنظيم الاخوان الدولي، تنظيم الدولي للاخوان المسلمين، انا بعتقد انه هو نشأ في هذه الفتره في الستينات، ولانه نفوذ عبد الناصر كان موجود اوسع من مصر، كان موجود في سوريا وموجود في العراق، فكان هذه التنظيم الدولي كان المفروض يبقى بيوجه لهذا. وكان في الدكتور سعيد رمضان وفي دول كتير قوي وفي قوى كتير دوليه كتير جدا ساعدت فيه، فالتنظيم الدولي كان موجود. لكن المركز الرئيسي والاساسي كان الاخوان في القاهره. تنظيم دولي ده فيه اسماء كتيره، في سعيد رمضان في جنيف، في يوسف ندى في جنيف. ليه جنيف دايما فيها مركز شوف كل حركه سريه، كل عمليه سر، وهذه دي مش مشاكل الاخوان المسلمين النهارده، انهم مش قادرين. شوفي في حاجه، عده حاجات لحظيه، مش قادر يطلع للنور ويقول كل حاجه عنده. في عنده حاجات في الخفاء، عاوز يوشوش باستمرار، في حاجه يخبيها، خايف من الاخرين، خايف حد يسمعه، خايف حد يتوسط عليه. من المشاكل الكبرى اللي واجهها يا ناس، انتم الان في السلطه ولا ينبغي ان يكون لكم خطاب علني، ونحن الناس مستعده لقبوله، خطاب علني عقلاني متفق مع العصر وموجوده مرجعيته زي ما انتم عاوزين، خلوها زي ما انتم عاوزين، لكن اطلعوا كلمونا. لكن هذا التكوين الداخلي بيغلب عليك هنا رغم اي شيء تاني. فلوس جايه منين يا استاذ؟ كل هذا التمويل من اين ياتي؟ تعالي شوفي ايه قبل ما نقول كل هذا التمويل جاي منين. انا مش عاوز اتهم حد بلا كده في المطلق، يمكن قد تكون لدي معلومات، لكن انا لا استبيح نفسي ان اقعد اقول معلومات كده. شوفي ايه، كل من يستفيد من هذه القوه الاخوان المسلمين او لغيرهم، مش هبقى منصف يعني، كل من يستفيد من الاوضاع الموجوده في مصر بالطريقه دي، كل من تشائي. في نظريه موجوده عند ناس كتير جدا في العالم العربي، وانا سمعتها منسوبه للملك فيصل ملك السعوديه، بيقول انه العالم العربي يحتاج الى مصر باستمرار موجوده، لكن في شرط ان مصر لا تعوم ولا تغرق. اذا عامت هتفتري، واذا غرقت هنضيع كلنا. فانت لك ان تتخيل، تعالي ابحثي كنت مين عندها مصلحه، مين اي قوه في الخارج عندها مصلحه في ان تفشل التجارب المصريه او تحجيم القوى المصريه. مين عنده مصلحه ان مصر لا تستقر سواء في الداخل او في الاقليم؟ وهنا تقدري تشوفي مين بيمول. جماعه الاخوان المسلمين هل هي جماعه شرعيه؟ وحضرتك شفت وكنت حاضر حل الجماعة عدة مرات. كنت شايف وحاضر. شوفي ايه، باستمرار في حاجتين لازم تقولي انه قدرة طرف على المقاومة تعطيه حق في البقاء بشكل او اخر. انا شايف انه متحلوا، لكن حتى اللي اتحلوا وحتى وهم تحت الحل، افتكري انه هم تحت الحل، وهنرجع ممكن نتكلم فيها بتفصيل اكتر، نعرف مستعجله قوي هذه المره، لكن والوقت بيضيع فعلا، الوقت بيسرقنا. لكن كل من له كل من استعمل الاخوان المسلمين، كل القوى اللي استعملتهم تعلم انهم محلولين. تعالي في انتخابات اللي جرت سنه 2005 في لمجلس الشعب وخدوا فيها 88 صوت كمستقلين، بس كانوا اخوان. كل الناس كل اللي تعاملوا معهم ما نضحكش على نفسنا. لما راحوا هم طلبوا، اخواننا طلبوا منهم وتفاوضوا على التوريث، وان احنا مستعدين نقبل التوريث في سبيل سيبونا نشتغل بحريه. ده كان ايه؟ ده كان تفاوضوا مع مين يا استاذ على التوريث؟ مع الاخوان المسلمين صراحه يعني تفاوضوا مع مين من النظام السابق؟ تفاوضوا مع صفوت شريف. الله، تفاوضوا مع كل الناس المؤثرين والموجودين في ذلك الوقت، كان الله يرحمه، وقالوا انهم مستعدون لقبول التوريث. هم اعلنوا كده. حصل نشر هذا الكلام وليس سرا، هم كانوا مستعدين يقبلوا التوريث. ما كانش هم ما هماش ثوريين بالطبيعه، هم عاوزين افكارهم وقدرتهم ووصولهم للحكم يصل بالطريقه، هم ضد الثوره. هل ممكن، هو معقول من التناقضات اللي احنا موجودين فيها انه في ثوره بديعه حصلت وهي اكثر الاطراف تقدما ثم جابت قوه محافظه في الحكم؟ ده مش ممكن. في حاجه في الوسط حصلت خلل.
لماذا لا يتم تقنين وضع الجماعة الآن بعد أن أصبحت جماعة حاكمة هم ورأس السلطة لازم يخلصوا هذا الالتباس. أنا بعتقد لا يمكن التقنين إلا لما تخلصي موضوع الإخوان يتحط بوضوح. ده فاتيكان بقى ولا إيه يعني؟ خلافة يعني؟ خلافة ولها فروع ولها ملوك في كل حتة. هل تعرف بديع، الدكتور بديع اللي هو مع الأسف ما أعرفه. هل تشعر أنه الحاكم الفعلي لمصر ولا؟ أنا عاوز أقول لك إنه الموقع يحكم بصرف النظر عن إنه الشخص. ما تركزي على بديع في شخص بحد ذاته. ما انا ما اعرفش بحقيقي، ما اعرفش مدى نفوذه في الجماعه ايه، لكن انا بقول ان في سلطه مركزه في هذا الموقع، سواء كان بيستعملها الدكتور بديع او بيستعملها اخرين، لكن هذا الموقع في سلطه موجوده غير مبرره لانها غير ظاهره. انا ما اعرفش بيعملوا ايه، ما اعرفش مين هم، ما اعرفش ازاي. من المواقع ايضا خيرت الشاطر، وهو اسم يتردد كثيرا. انا مش مساعد اخوض في اسماء الناس الجماعه دول. يعني انا بحترم كل الناس، كل واحد بيعمل دوره وكل واحد بيتصرف زي ما هو عايز، لكن انا بعتقد انه من الخطا جدا في العمل السياسي. العمل السياسي بالدرجه الاولى خطاب مفتوح وتصرف مفهوم وشرعي، واي عمل سياسي لا يكون خطاب مفتوح وتصرف يلي الخطاب شرعي ومقبول ومرئي، أنا من حقي أقلق. لا يمكن أن أنهي هذه الحلقة دون أن أنقل لحضرتك ما حدث أو ما تواتر عن مدير الكلية الحربية بأن هناك عناصر إخوانية بدأت تدخل إلى الجيش. يقلقك هذا الأمر يا أستاذ؟ لا، أنا قريت تقرير. أنا قلت لك المرة اللي فاتت، أنا ما أعرفش إذا كان في أخوانة في الجيش ولا ما فيش، لكن أنا بعتقد أنه لا يزال، بعتقد أن القواعد السارية أنه التيارات السياسية الفاقعة ما تخش، وأعتقد أنه القواعد الموجودة أنه في عائلات وفدية كويس قوي ما حدش يزعل، وفي عائلات إخوانية متدينة، لكن الأكتيفيستس النشيطين أكتر من اللازم، الموجودين في الساحة الفعلية وفي مجال التأثير أكتر من اللازم، أنا بعتقد أن القاعدة الأساسية كانت دائما إلى ابعادهم. لكن الاكتيفيست في الوفد او في السياسه او في التجمع يختلفون عن السمع والطاعه في الاخوان. الجيش لا ينبغي ان تدخله السياسه الحزبيه، ما اقدرش اخلي ضباط اطلاقا لو كان الاكتيفيزم، لو كان الانتماء زائد عن الحد. من حق القوات المسلحه ان تقول هنا في تاثيرات حزبيه من اي نوع لا ينبغي أن تكون في القوات المسلحة. أنت بتحاول تخلي القوات المسلحة لكل الناس، لكن على أي حال في الصورة كلها اللي أنا شايفها كده، أنا فكرني دايما، أنت عارفة المجموعات الفيبيانز في إنجلترا في أول قرن، دول أكثر ناس المفكرين اللي فيهم برنارد شو وستيفنسون وكل دول كلهم بعتوا كان الناس كلها بتشوف الاتحاد السوفيتي اول ما ابتدت التجربه الشيوعيه وتقول ايه الحكايه اللي حصل ده، والجماعه المتقدميين والعلميين في انجلترا بيقولوا يا ترى ده بيحقق امل المستقبل، فقرروا يبعتوا رسول واحد اسمه ريد يقول لهم ايه اللي حصل في فبعت لهم، راح بعت بالقيادة قال لهم ايه؟ قال لهم I saw the future and it works. رأيت المستقبل ورأيته يعمل. أنا خايف وأنا أطلع على الساحة دلوقتي، يعني شوف أنا شايف قدام المستقبل لكن مانيش مطمئن قوي. مش مطمئن أنه سيعمل. أنا نفسي إنه ينجح، مش بس يعمل وينجح كمان. ممكن مرسي يخرج عن أمر الجماعة؟ دكتور مرسي ممكن يخرج عن أمر الجماعة؟ أظن إنه المنصب يعطيه مساحة حركة. شوفي إيه؟ اما تيجي تقولي مثلا اوباما جاي من الحزب الديمقراطي كويس، لكن هل يستطيع ان يخرج؟ وهو موجود في الرئاسه والحزب عنده مصلحه في نجاح رئيسه ونجاحه في المره الجايه، يديله اللاتيتيود، يديله المسافه التي يتحرك فيها حرا. لكن انا بخاف قوي ساعات الالتزام، لما الالتزام ما يبقاش سياسي ولكن يبقى فيه شبه عقائدي، بيعمل نوع من التجنيد الذي لا يحتمل في السياسة. أستاذ هيكل، هنقف هنا للأسف وننهي هذه الحلقة، والحلقة الجاية هنستكمل. ومش هتكلم في التاريخ خلاص، لا عشان عارف أنت دائما يعني تتكلم في اللي أنت عايزه حضرتك. هنتكلم مرة أخرى عن الإخوان، ولكن أيضا عن الدكتور مرسي وعلاقته. حاضر. وأشكرك شكرا جزيلا، وأشكركم أعزائي المشاهدين، ونتقابل الحلقة القادمة مع الأستاذ محمد حسنين.